CRUD نتاعنا هكا ولا؟ Donc عملنا ال CRUD نتاعنا لهنا، كملنا les permissions. قعد يا شعب، c'est bon بدا ولا مازلت؟ بدا ولا مازلتو تو؟ ظهر لك هكا c'est bon غادي؟ لا c'est bon. تحب تزيد تمشي غادي هيك وحدك من غادي، تزيد تمشي هكا على جنب باش اللي كنتي. باه، donc لهنا كملنا les permissions تاعنا هكا ولا؟ عملنا ال permissions، كملنا ال table ال CRUD نتاع permissions تاعنا، ال CRUD نتاع ال role وال CRUD نتاع ال user، عملنا les relations entre les tableaux. Donc عندنا système حاضر. شو قاعدة l'utilisation de ce système. Donc احنا باش نستعملوا ال système هذا باش نتستيو est-ce que on a la permission, on a les permissions pour accéder à certaines parties باش نجمو نخدمو. باه، هذه اللي وصلنا لها احنا المرة اللي فاتت. باه، باش نشوفو توا لهنا عندنا Laravel. Juste موجودين خاطر les packages الحاضرين، قلنا موجودين des packages حاضرين pour réaliser ce problème. يعني هو c'est pas un problème cette architecture، اما احنا توا باش نلوجو على méthode sans package، من غير حتى package، نستعملو احنا وحدنا كيما عملنا système package، حطينا permission وحطينا ال role وحطينا ال user وعملنا les relations. توا باش نطبقوا الشيء هذا من غير حتى package، واضح؟ هذا اللي احنا لازمنا نعملوه في ال partie هذه. توا احنا عندنا système باش نعملو l'application de ce système. باهي، باش نشوفو méthode سهلة، juste لازمنا نشوفو les méthodes الموجودين. باهي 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 باهي، عندنا هذه هكا، لا هذا يستعمل spacy، لا فما l'authorisation. باهي role، لا هذه 5.8 كالعادة. نهبط les autorisations. باه، فما système par défaut، شوفوا معايا لهنا فما les autorisations تاع، فما système d'autorisation تاع Laravel حاضر اسمه autorisation. باه، شنو يعطيك هذايا؟ يعطيك des gates. Les gates هذوما شفتوهم؟ هذوما كيف تكتب انت ال gate كيما هكا، تعمل définition تاع permission وتقول شكون عنده droit. OK، donc لهنا باش تستي على الاسم هذايا est-ce que معناها عندك انت droit باش تدخل له الشيء هذايا والا لا. احنا c'est pas ça système، احنا باش نستعملوا ال mécanisme mais c'est pas ce système، فهمت؟ معناها احنا باش نتستيو بال les gates mais مانيش نستعملوا ال système اللي قاعد يعمل فيه في ال documentation، خاطر احنا déjà عندنا permission role user لازم ندخلوها في ال système تاعنا، فهمت؟ باش نعملوا la liaison entre les deux، خاطر هذه شوف شنو يلزم هنا، يلزمك تمشي تديفيني الحكاية هذيك باش تعطيها droit، لازمك تديفينيها وين؟ في ال boot لهنا في ال app service provider. استنى، define class method calling system controller، في ال auth service provider لازمك تديفينيها غادي باش هو ينجم يستعملها، فهمتني؟ Donc احنا مش نخدموا بالطريقة هذه، juste باش نستعملوا système d'autorisation mais dans notre système. شوفوا هذا شنو عمل، عمل لك CRUD لهنا تاع ال role permission، عمل la liaison هذيك create role، هذيك create user، liste نتاع les produits. من بعد جا لهنا بدا يخدم لهنا Laravel collection، هذا لا لا نتاع les formulaires شيمنا فيه، وثم les fichiers migration، هذا الموديل، هذا product model زادا. به شنو جا عمل لهنا؟ باهي شوفوا شنو جا عمل لهنا. جا عمل des middleware، نعرفوا واش معناها middleware وشنو يصلح ال middleware. Donc جا عمل des middleware، واحد سماه role، واحد سماه Permission، واحد سماه rôle or permission. Donc عندي trois middleware، جاي عمل لك création تاعهم. OK، باش نشوفوا شنو حط فيهم. Donc احنا شفنا المرة اللي فاتت انه نجيو في وسط ال groupe نتاع les routes، طبقناها الحكاية هذيا وحطينا ال middleware auth، باش اذا كانك انت authentifié تنجم تدخل ال partie هذيك، ماكش authentifié ما تدخلش. هذا شفناه ال séance اللي فاتت. باه، نتعداو لهنا. شنو عمل هذا ال contrôleur لهنا؟ نفس الحكاية اللي عملناها، شفتوا؟ جاب لي في وسط وقت اللي يعمل création تاع user يجيب les rôles، ومن بعد لهنا يعمل validation. عملها في وسط ال contrôleur اللي هي normalement ما تجيش تخدم المحالة، ما هي ما تجيش. OK، به، لهنا ال création، لهنا ال show، l'edit، ال update، هذا c'est bon. به، هذا product controller. به، liste هذوما زيدهم لهنا، هذوما c'est bon. نكرو تعطيني middleware تو، اش بيه طول برشا هو تو. اعطيني les middleware يرحم والديك، اعطيني les middleware. OK، به، هذوما les views، هذوما les views، هذوما les views. هذا طول برشا بصراحة. هذا les views، les views مو des formulaires، ما فهمتش علاش حطيتهم les views. به، edit، show، هذا كل عنا احنا. باهي، شفت شنو جا عمل لهنا؟ جا زاد في وسط ال exception handler، زاد لهنا اذا كان ما عندكش ال droit باش تدخل ال partie هذيك يافيشي لك message يقول لك user have not permission for this page access. Donc لهنا ما عندكش la permission باش تاكسيدي لل page هذه. Donc اذا كان ما عندكش le droit يرجع لك ال message d'erreur هذا، خاطر normalement par défaut شي يرجع لك 403، statut 403 اللي انت t'es pas autorisé de visiter cette page. Donc زاد لهنا ال partie هذه. شنو زاد لهنا؟ عندنا seeder، نفس اللي عملناه، شفتوا؟ زاد les seeders لهنا، الاسامي نتاع les permissions زادهم في les permissions. OK، من بعد هبط اللوطه. شنو زاد عمل لهنا؟ Admin user، voilà. لهنا عمل création تاع rôle admin وعطاه les permissions الكل. OK، عطاه ال rôle اللي هو admin وعطاه ال permissions الكل. به، donc لهنا ما كملش، ما فهمتش ال permission تاعك علاش ما لا ما خدمش بال système هذاك نتاع les gates، les middleware. تو ذكرهم les middleware، ما فماش ريحتهم لهنا. هاد middleware هاي وينهم؟ هي هذا وينهم؟ ما فهمتش. شفتوهم الثلاثة هذم؟ فماش définition تاعهم. هذوما يخدم يا سيدك spatie. OK. هذا زاد ال middle، زاد ال package نتاع spatie اللي وريته لكم المرة اللي فاتت، اللي هو هذا. كي نكتبوا لهنا، شوف، Laravel Spatie اللي هي شركة هولندية حكيت لكم عليها déjà، تخدم في tout ce qui est package open source. هو يستعمل في ال package هذا. OK، package حاضر، package حاضر pour travailler avec ce système. به، هذه هكاكا. نكملو لهنا، نشوفو ال méthode هذه c'est bon، هذه permission، هذه rôle، هذه relation ما بيناتهم، هذا ال user rôle، relation بين ال rôle وال user. عندك ال migration des deux clés étrangères، عمل migration، عمل ajoute les relations في les modèles. كيف كيف لهنا. اما لهنا زايد حاجه، قال لك ال user عنده plusieurs permissions. به، مش مشكل. شوف باش نجي نعمل لهنا، نعملو هكا permission، عندك all، عندك لهنا. به، باش نبدلو الحكاية، daily permissions. استعمل Spatie ولا لا؟ Est-ce que استعمل Spatie ولا لا؟ باش ندخلو l'app لهنا، باش نمشيو لل HTTP contrôleur، article contrôleur. شنو حط لهنا؟ شبيه من غير partie؟ باه، contrôleur. كيفاش نقدر نحط permission هنا؟ Non, c'est pas ça. لازم تفهم قبل كل شيء، قبل ما نستعملوا ال package حاضر لازم نفهموا كيفاش يخدم الشيء هذا. هذا اللي حبيت نوصل لكم، خاطر نجموا تو نخدموا بال package directement و ça fonctionne في 10 minutes، فهمت؟ اما لازمنا نفهموا كيفاش يستعمل فيه الشيء هذا، OK؟ هذاك علاش قاعد نلوج على détail، لازمنا نلوج على détail هذايا باش نجموا نفهموا comment ça fonctionne. هذا السيد يخدم بالحكايات هذه الكل. هذوما les gates هذوما هكا، باهي نجمو نلقاو حاجة حاضرة نشوفوه. C'est Jetstream، لا، admin table بيت. به نجيو لهنا app HTTP contrôleur admin. به اش عندي لهنا؟ ندخل ال user par exemple. Voilà، شفتوا لهنا شنو عمل؟ هذا هو ال système اللي حبينا نابليكيوه. شفتوا لهنا شي يقول لك قبل ما تدخل اي fonction، شفتوا شنو عمل؟ يجي لهنا قبل ما يدخل ال fonction باش يلانسي لك لهنا، اذا كان ما عندكش ال permission هذه يطلع لك erreur 403. OK، donc هذه ال permission اللي هي en relation لل CRUD نتاع ال user. نحطو user و access، بعد لهنا create، ولهنا كيفاش نزيدو نهبطو نلقاو انا edit كيما ال système اللي حطيناه بالضبط. باه باش نشوفو كيفاش يمبليمونتي فيه السيد هذايا. راني delete زاد كيف كيف. باه باش نشوفو comment implémenter ça. باه donc هذه la méthode، نجيو لهنا نهزو ال ligne هذه نعطيها لكم، juste لازمنا نجربو قبل كل شيء. باه هذه هكا. باه شنو عنده لهنا؟ فما حتى شيء bizarre، حاجات عادية. نجي لهنا لل HTTP. باه concernant partie middleware. باه les middleware عندك auth gates. باه نشوفو ال auth check maintain، نا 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 نا، لا مش هذا. نمشيو لل kernel، نمشيو لل kernel. Voilà هذا ال kernel، هاي سيدي contrôle F نحيوه. باه اش عندنا سيدك لهنا؟ شفتوها هذوما standard CAN auth guest sign، فماش حتى package زايد. باه باه باهي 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 باهي، ما فما حتى شيء. باش نجيو توا لل gates. Voilà voilà، هاي شوفوا شنو عمل لهنا، سهلة برشا. شنو جا عمل؟ جا لل partie app HTTP middleware، جا لل partie middleware وصنع middleware هو اللي يخدم في الخدمة الكل. اش معناه؟ معناها انت كي تحط ال permission هذيك يمشي هو يلوج directement في les permissions اللي عند l'utilisateur connecté، est-ce que عنده la permission والا لا. كيفاش نثبتوا مع بعض؟ Donc يجي لهنا ياخذ l'utilisateur connecté. OK، ناخذ l'utilisateur connecté auth :: user، هذاك l'utilisateur connecté. باش نجيو من بعد لهنا اذا كان عندنا ال user ياخذ لهنا باش يجي يجيب les rôles مع les permissions تاعهم. شفتوا شنو عمل؟ جاب les rôles الكل مع les permissions تاعهم. واضح؟ معناها اي rôle عنده جابو وجاب les permissions معاه. باه بعد عمل for each على les rôles و for each على les permissions des rôles. OK، for each في وسط for each. واضح؟ Deux boucles في وسط بعضها. وجا شنو قال لك؟ نعم merci. OK ça va. باهي. لهنا مش ياخو عمل عنده ال array هذه، permission array، يجي يحط permission title، ال clé نتاعها، معناها جا التابلو هذايا حط اسم ال permission وحط قدامها ال rôle، est-ce que موجودة في les rôles هذوما الكل. اش معناها؟ انا نكتبوها هذه باش نفهموها مليح. شوفوا هذيك تفسخ، لازم تفسخ، لازم نفهموها هذه مليح. شو جا عمل؟ من dollar permission array، OK، permission array شنو حط فيه؟ حط فيها اسم ال permission. Égal شنو؟ Rôle ID، هكا ولا؟ اش معناها؟ معناها باش نلقاو احنا تابلو كيما هكا، هذا التابلو نتاعنا، اسم permission مثلا لهنا نحطو user point create، باش تلقى قدامها un، هكا ولا؟ اش معناها؟ معناها هو لهنا يمشي lister les permissions و les rôles نتاعهم ويثبت يشوف est-ce que les permissions هذوما موجودين، شنو هما les rôles نتاعهم، باش نكملوا نقراو الكود الباقي باش نجمو نفهموا هذا. باهي، بعد ما عمل ال array هذا، التابلو هذا، شنو عمل؟ عمل for each على التابلو هذاك. باهي، التابلو هذا شنو فيه؟ احنا قلنا فيه اسم ال permission وال ID تاع ال rôle، هكا ولا؟ باهي، جا date define، حط title اللي هو شنو؟ اللي هو اسم ال permission. هاو لهنا مركزين معايا ولا؟ اسم ال permission، عمل définition تاع GATE، système d'autorisation اللي حكيت لكم عليه في ال documentation. اهو GATE define، تحط اسم ال permission، OK، اهو لهنا زاد كيف كيف اسم ال permission. نرجعوا لهنا، وين هو l'exemple؟ Voilà، يجي définit، يعمل في définition تاع autorisation، يحط اسم ال permission fonction. شنو خدا هنا en paramètre؟ ال user اللي هو connecté، واضح؟ ودخل ال rôle هذاك في ال use، خاطر ال valeur هذايا ما تنجمش ت accéder له في وسط، لازم تعدي له في ال use، OK؟ لازم ال use هذه sinon يقول لك ماهوش موجود ال rôle هذاك. فهمت كيفاش؟ في وسط ال define، في وسط ال GATE، في وسط fonction، لازمك تدخلو بال use ال valeur هذاك، اي valeur من برا لازمك تدخلو بال use. باهي، نتعداو، شو يقول لك هنا؟ Return، شنو return تاع شنو؟ Count array intersect user role plaque id to array. اش معناه؟ هذه خذا les ID نتاع les rôles اللي عند ال user connecté. ال user connecté la liste des rôles اللي عنده، خاطر نجم عنده un ou plusieurs، donc ياخذ les ID تاعهم، les rôles اللي عنده، OK، ياخذ ويشوف les rôles اللي تعداو نتاع ال permission هذه. اش معناها؟ معناها est-ce que ال permission اللي عديتها انت موجودة في l'un des rôles اللي عند ال user connecté. ياخذ les rôles تاع، لا، ياخذ les ID نتاع les rôles نتاع السيد اللي connecté، وياخذ les ID نتاع ال permission وين موجودة في ال rôle، وشوف اذا كانوا موجودين. معناها اذا كان فما intersection ما بيناتهم، معناها اذا كان انت en tant que utilisateur عندك ال ID 1 وال ID 2، هذا admin وهذا client وعندنا auteur، باهي 3، هي permission عندها 3 وعندها 2، باش يشوف l'intersection. انت ماك عندك، انت عندك 1. وعندك ال deux هكا ولا؟ وال permission وين موجوده؟ موجوده في ال un، في ال deux وال trois. باش يلقى intersection اللي هي ال deux، donc يعطيك ال permission. علاش؟ خاطر انت عندك ال rôle هذا وهي permission موجوده وين؟ في ال rôle هذا، donc automatiquement يعطيك permission. وهذا علاش خدمها بالطريقه هذه؟ هو باش ما يخليكش تكتبهم الكل. فاهمين كيفاش؟ خاطر انت كل autorisation، كل permission تعملها لازمك تديفيني autorisation. علاش نقعد نكتب فيها ال autorisation؟ فاهمه؟ نحطوهم في وسط boucle وهو يقعد يتستي est-ce que موجوده هذيك ولا لا. علاش نقعد نديفيني فيهم؟ مثلا في ال documentation، شوفوا معايا ايش عمل في ال documentation. شفتوا؟ كل وحده يديفيني فيها، يعطيها définition. شفتوها ولا؟ edit settings، update post، وانت ماشي. هذا كل وين؟ في ال auth service provider. ما عنديش علاش نعمل middleware، وبالطريقه هذه يتستي كل شيء. واضح؟ هذايا ال gate نتاعنا، auth gate. OK، احنا ما عندنا ما نعملو، باش نهزو الكود هذاك حاضر ونحطوه في l'application تاعنا، خاطر احنا عندنا كل شيء حاضر déjà، كل شيء موجود احنا عندنا، وباش نتستيو. واضح؟ به، شوف باش نعمل توا. باش نهز هذا الكل اللي انتم تنجموا تكوبيوه، عندكم l'enregistrement déjà، تنجموا تكوبيوه. به، donc لهنا شنو باش نجي نعمل توا؟ باش نجي لهنا PHP artisan make middleware. شنو اسمه؟ اسمه auth gates، auth gates. OK، voilà. donc لهنا نعمل actualiser ونمشي لل partie middleware، نلقى auth gates. donc نسكر هذا كيما هكا ونجي لهنا ونفسخ هذا كل ونعمل coller. donc لهنا باش نرجعو نفس الحكايه، باش نعطي les modèles. OK، donc لهنا امورنا واضحه. عندنا ال auth هذه، ما عندناش علاش نستعملو في ال auth هكا، نستعملوها en tant que fonction خير. voilà، ما عنديش علاش نقعد نستعمل في ال use. به، donc لهنا façade عندك ال gate، استعمل ال gate كيما قلت لكم اللي هي système d'autorisation موجود في Laravel، وهو اللي يعمل بيه ال création des autorisations. Running، عندنا les rôles، عندنا les permissions. وهذا وين حطوا هذا كله؟ كي نرجعوا توا لهنا لل kernel نتاعنا، وين ال kernel؟ هو هذا ال kernel. باه، باش نهزوا اسم ال middleware هذا باش نشوفوه وين حطوا، خاطر لازم يحطوا على les routes الكل. Les routes الكل لازم يكونوا supervisés، اي حاجه فيها permission ما تعدهاش، لازمك تصير vérification avant de passer، وهكا تكون l'application تاعنا كلها sécurisée. شفت علاش قلت لكم système باش نخدموه exemple type تستحقوا من بعد في كل شيء، في كل شيء. هاوش نثبتوا به. Donc لهنا نعملوا contrôle F ونلوجوا، اهو حطوا لهنا في ال partie web، خاطر احنا حاجتنا كان بال partie web، هاي موجوده لهنا، موجوده كان في ال partie web. Donc لهنا middleware group موجود في بلاصه اخرى؟ لا. Donc احنا شوف باش نعملوا لهنا، باش نجي نهز ال ligne هذا كل وين نحطوه؟ في ال kernel نتاعنا. صحيت. Donc عندنا ال kernel هو لهنا. Web group. ويب هاي موجوده لهنا، tac tac، enregistrer. OK، donc عملنا middleware حطينا فيه système d'autorisation كله وهو يخدم الخدمه. احنا حطينا من ال système permission role user، عملنا superviseur كيما نقولوا احنا اللي هو middleware، هو اللي سوبرفيزي كل شيء، يكونترولي كل شيء، وكل شيء يتعدى عليه. انا اي حاجه تدخل تتعدى ال middleware. وين عملناها هذه؟ اللي هي ال partie هذه. شفتوه ال contrôleur هذا موجود في الويب، اي حاجه تدخل في الويب يعمل لها ال filtrage نتاعها. توا باش نبداو نابليكيو ال système نتاعنا. به، احنا جينا لازمنا توا في كل اكسيون نحطوا ال partie هذه. OK، اللي هي شنو؟ كيفاش؟ معناتها ال create الجديد. Voilà، اللي هي اللي نحب نكونترولي، اللي نحب نحطو sécurisé ما يكسيدي له حتى حد. واضح؟ احنا حاجتنا بال système هذاك الكل ما يكسيدي له حتى حد. Donc لهنا باش نبداو تو اول حاجه user. احنا شنو عملنا تو بالنسبه les permissions؟ نمشيو تو نلانسيو l'application، نشوفوا les permissions اللي حطيناهم قبل كل شيء. باهي، خلينا نسجل ال auth gate هذايا، هذا نسجلوه وهذايا نسجلوه. باهي، تو باش نلانسي l'application تاعي، serve --port 8000، لا، port entrée. Voilà، نمشي لهنا، توا عندي 227 8002 entrée. باه، نسكر الزايد الكل، هذا ما نستحقوش، ما نستحقوش. هذا شنو؟ OK، خاطر هذه نخدم عليها في multilingue، donc هنا نحطوها trois. باه باه، هذه l'application تاعنا. باه، هذه gate، c'est bon، هذه c'est bon، هذه فسرناها، ça y est، هذه نسكروها. باه، كمل. Donc هذه l'application نتاعنا، نعملو login. Login، لا عاد هذه ماهيش. شو اسمه السيد؟ باه، نعملو هذه نحيوها باش نجمو نكسيديو لل partie الكل. Actualiser، نجيو لهنا نحطو users. Voilà، عندنا السيد هذا، copier، ونمشيو توا لل login، نعملو هكا، وشنو عطيناه mot de passe؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 normalement. Voilà، هاوكا connecté توا سيدي. به، نرجعو توا les permissions تاعنا تاع les rôles ونعملو actualiser. به، باش نمشيو لل liste des rôles، liste des permissions. به، عندنا permission access وعندنا user create، عندنا ال création هذه نتاع ال user create. به، ال user create لشنو افكتيناه؟ افكتيناه لشكون؟ كان لل administrateur، هكا ولا؟ به، donc لهنا باش نجيو توا لل contrôleur نتاعنا، وفي بلاصه هذه باش نحطو create، هذيك ال permission اللي حطيناها، donc نجيو نحطوها في l'action concernée. OK، توا شنو باش يصير؟ شوف باش نعمل dd بعد هذه done، شفتها؟ به، تو باش نعمل شنو؟ Création. هذه rôle، باش نعمل création. Donc لهنا t'es pas autorisé، علاش؟ لازمنا نشوفوا علاش. الو، به، نشوفوا السيد اللي connecté شنو اسمه هو؟ Administrateur. Administrateur، باش نزيدو نثبت. اي، normalement عنده الواحد اهو اللي هو هذا، normalement administrateur ال rôle، voilà، وعنده الدنيا كل. Donc نجيو لهنا create user، يقول لي 403، اللي هي فما حاجه، لازمنا توا نفيريفيو الحكايه. باه، كيفاش باش نفيريفيوها توا؟ باش نجيو توا لل auth gates نتاعنا هذيا ونتستيو الخدمه نتاعنا. باه، running in console، هذه permission. باه، باش نبداو نديبوغيو في étape par étape. اول حاجه باش نشوفوا est-ce que عندنا ال user connecté ولا لا. Donc لهنا شوف شنو نعمل، باش نبدا نديبوغي. هذه لازم تتعلموا كيفاش ديبوغيو à chaque fois باش تفهموا انتم وين هو. احنا اول ما يدخل شنو يعمل؟ يدخل directement لل middleware قبل ما يوصل لل contrôleur، واضح؟ Donc لهنا كيفاش نعمل dd باش يطلع لي؟ Normalement نعمل actualiser، voilà، يطلع لي ال dd نتاعي اللي هي شنية؟ اللي هي ال user connecté. هاوك هذا ال mail نتاعو، هذه الدنيا الكل. باه، نكمل ال dd هذه، نهبطو بيها اللوطة، نهبطو بيها اللوطة باش نافيشيو تو شنو؟ La liste des rôles. نافيشيو la liste des rôles، entrée، actualiser، voilà، اش عنده لهنا؟ هذه la liste de tous les rôles اللي موجودين في l'application. ما قلنا احنا لهنا rôle ب les permissions نتاعهم، اهم هذا ال rôle، ال permission وين نلقاوها؟ Relation. كي نمشي relation لهنا نلقى la liste des permissions en relation. مثلا ال rôle administrateur عنده 6 permissions. OK، les autres rôles كيف كيف، باش ندخلوا ل les relations نتاعهم. مثلا لهنا ال rôle هذا شنو؟ هذا client، شنو عنده ال client؟ عنده permission واحده. هيا يعطيك les informations نتاعها زاد. هاني اسم ال permission اللي هي permission access. OK، باهي، نكمل، ندخلوا في قلب الموضوع تاع. شفت، نبداو نديبوغيو étape par étape، نشوفوا باش نعرفوا المشكلة وين موجوده. نزيدو نهبطوا، المشكلة مش في وسط هذا، نتعداو توا الوسط لهنا لل partie هذه. On va actualiser، voilà. شفتوا ايش عملنا؟ هذايا ال ID وهذا ال ID. Normalement هذا مش ID هذا. لا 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 لا، هذا اغزر احنا نعطيه في ال rôle. Normalement ال liste des ID، احنا normalement نافيشيو هذه تو قبل ما ندخلوا، نافيشيو هذه خاطر هذيك la liste des ID des rôles، la liste des ID des rôles. باه، نسجلو وناكتواليزي. Donc لهنا كيفاش؟ Permission ما فماش. Permission الاولى شنو؟ Permission الاولى هذه فيها حتى شيء؟ كيفاش فما permission فيها حتى شيء؟ ماناش مسمين title. فهمتوا كيفاش ولا؟ هو يستعمل title. لا لا، ماكش فهمني. في ال gestion des permissions ماناش نستعملوا في title، نستعملوا في name. في ال permission ما فماش title، فما name. شوف معايا، شوف معايا، هاي فهمني شنو نقصد. ال champ ما فماش هذاك. صحيت، لهنا name. Donc لهنا لازمني نرجع ونبدل. Donc لهنا في بلاصة title نحط name. Donc لهنا نخليه، نجم نبدلو title، نحط له name باش نبدا متاكد. تو كي ناكتواليزي، voilà، توا normalement ça fonctionne. باش نمشي لهنا نحي. شفتوا les étapes كيفاش نديبوغي l'application تاعي، كيفاش نديبوغي ونوصل لل erreur وين. هذاك اللي لازم نمشيو étape par étape ونعرف l'architecture نتاعي، ال requête كي تدخل وين تمشي. اول حاجة كي نقولوا middleware راهو اول فلتر يصير قبل ما يدخل حتى شيء اخر، حتى قبل ما يوصل لل rôle. فهمتوا؟ خاطر احنا شنو عملنا؟ حطيناه ال middleware هذا على شكون؟ Toute la partie web، toute la partie web. Donc لهنا نحيو ال permission، نحيو ال debug، actualiser. Donc لهنا شنو عندنا؟ On a un autre problème اللي هو شنو؟ شكون يطلع ترى؟ سهل برشا. ها باش نطلع لكم كيفاش ماكش ترى؟ Argument passed to middleware get must be لازم، ما هو نحن عندنا app user مش direct من user، معناتها لازم يكون instance، ال argument لازم يكون instance من ال classe user. هي المشكلة شنو هي؟ المشكلة شنو هي؟ هي لازم نعملوا instanciation. لا. لا، ما تركزش معاها هذيك، لا مش هيك الغلط. اقراو الكود، اقراو الكود، راه اعطاكم كود على اليمين، اعطاكم كود، اقراو الكود وشوفوا المشكلة وين. باش نحل لكم الكود، ركزوا معايا يهديكم، سهل على الاخر. ما فما ال description تاع l'erreur. لا، c'est bon. المشكلة انه ال URL نتاع ال user غلط، عنده app user، واحنا ال app قلنا، واحنا ال user وين محطوط؟ محطوط app model. موديل، اي انا اللي قلت وين؟ قلت لي instance. اي لازم يكون instance من، ما انا قلت لك من اي قلت لك شنو الغلطة؟ Dossier، قلت لك عرفتها. اي ال instance من dossier، اما الغلطة وين الغلطة؟ اي لازم نزيدوا models. صحيح، لازم نزيدوا ال URL الصحيح. هذه هي ال réponse الصحيحه، هذه ال réponse الصحيحه. اما الشيء اللي تحكي هذه ال réponse، فاهم ولا؟ انا حبيت تقرا الكود خاطر هذيك تقراها تضيعك، هذه كي تقراها تضيعك. اي ما عطتني فكرة على شنو الغلطه. اي ما لازمك تعرف الغلطة خاطر سهلة الغلطه، سهلة فيها شيء. احنا لهنا شوفوا الكود، شوفوا l'appel، شوفوا function app/user نزيدوها app models user. فاهمين شنو المشكلة ولا؟ ركزوا معايا. نمشيو تو في بلاصة ما نخليوه يجيبها لهنا، شوف باش نعملو، باش نحيوها من هنا نعملوها في ال use. نجيو لل use، نعملو copier coller لل rôle ونبدلوها user. وحنا instance من شكون هذيا؟ من ال user. Donc لهنا on actualise la page، voilà هاي خدمة تو. شفتوا كيفاش لازمنا نديبوغيو خدمتنا ونعرفوا المشكلة وين، خاطر ديما باش تصير لك المشاكل. لازمك تفهم ال processus. علاش ركزت لكم على l'architecture؟ خاطر اهم حاجه هذيك. واضح؟ به نمشيو تاع ال contrôleur، نحيو ال DD ونلقاو روحنا وين؟ نلقاو روحنا في ال formulaire de création. تو شوف باش نعمل، تو تركزوا معايا. نمشيو لل rôle administrateur edit ومش نحيلو ال user create register. OK، باش نمشي la liste des utilisateurs create. اش قال لي؟ système يخدم. شفتوها محلاها ولا سهله؟ فيها شيء، fichier تتحكم في كل شيء، وال système تاع ال fichier سهل ما فيه شيء. هاكم فهمتوه، وهنا صلحناه، لقينا فيه اغلاط وصلحناها بعضنا، في حتى شيء. هاك يعمل l'appel deux instances، user وال rôle، يجيب la liste des rôles الكل، ال permission اللي انت فيها توا، يجيب les rôles اللي en relation، ويجيب les ID نتاع les rôles نتاع السيد، ويشوف est-ce que موجود ولا، est-ce que عنده نفس ال rôle ولا. عندك مرحبا بيك، ما عندكش. شفت الخدمه كيفاش؟ خاطر احنا فاهمين l'architecture. كان جيت ماكش فاهم l'architecture تفهمش باش قاعدين نعملوا جمله. هذاك علاش ركزت برشا في l'architecture من الاول، ولازم تعرف débugger l'application، خاطر كنت نجم نبدل من الاول les titles هذوكم والمشاكل وكل شيء، تخدم وحدها تبدا طايره. ما لازم نفهموا علاش وكيفاش. كنت نجم نستعملوا package Laravel Spatie كيما شفناه مع بعضنا، هذاك permission، واستعملوا ما تعرفش عليه فاش قاعد يعمل derrière les classes اللي قاعد يعملهم في l'appel، ما تعرفش عليه فاش يعمل. ها فاش قاعد يعمل هذا، فاش قاعد يعمل؟ ي vérifie est-ce que ال permission موجوده عندك في les rôles ولا لا، وكل واحد l'implémentation هذه ك standard. هذا standard simple من غير حتى package. راه نجمو نخدمو من غير package، راه وصلنا نصنع في des packages، نصنع في des packages باش نستعملوهم ديما حاضرين. يبداو package يبدا standard، هذاك هو نستعملوه. فهمتني؟ donc واضحه؟ باهي، هذه la partie permission. توا باش نبداو، توا نرجعو توا الكل. اول حاجه باش نمشيو لل database seed ونعملو les fichiers seeder. كيفاش باش نقعدو نكتبو احنا كل permission نعطيوها، كل permission نشوفو لها les permissions نتاعها. ما كل CRUD نعملوها نعملو لها fichier seed نتاعها. فهمت؟ معناها اي CRUD، سامحوني، اي CRUD نعملو نمشي نعمل fichier seeder نتاعو اللي هي فيها la liste des permissions نتاع ال CRUD هذاك ولا نسيه. كيفاش؟ احنا لهنا باش نفسخوا هذا الكل. توا لهنا فما مشكله، علاش؟ كان delete update now. OK، به علاش هذه؟ قال لك لهنا ما تنجمش تفسخ ال permission هذه خاطرها en relation avec des rôles. donc هذه لازمنا نصلحوها. ما تنجمش تفسخ، لازم تفسخ ال rôle باش تفسخ ال permission. donc احنا باش نطلعوا له لهنا لازم نصلحوها الحكايه. كيفاش؟ نمشيو، لا حتى نقول لك كيفاش. permission، نمشيو لل delete، شفتوها destroy، condition if، شنو باش نحط فيها؟ if count permission، نمشيو لل modèle permission. Modèle permission اش عنده؟ عنده des rôles ولا؟ اذا كان permission عندها des rôles، معناها permission مربوطه ب des rôles، ما نفسخهاش. اذا كان ما عندهاش نفسخ. هذه condition اللي باش نزيدوها. Donc rôle، OK، اذا كان هي égale zéro فسخ، اذا كان هي مش égale zéro شوف باش نعمل envoyer باش يرجعني لل index. شفتوا؟ تعداها ال delete، تعداها ما عمل لي حتى شيء. شفتها ولا؟ شفتوا ما عملش delete خاطرها ال permission هذيك موش مربوطه، ما عادش يطلع لي erreur زاد SQL، خاطر ما لازمش l'application تطلع لي erreur SQL، ما يجيش. OK، يقول لي راك ما تنجمش تفسخها، ما يجيش، لازم نعرف ن contrôler l'application تاعي. نفس الحكايه باش نعملوها هذه لشكون؟ لشكون؟ لل rôle ولل user زاد، اش بيكم داخلين؟ لل rôle ولل user زاد. نجي لهنا نهبط اللوطه كيف كيف ال delete user اذا كان عنده كيف كيف des rôles، اذا كان عنده des rôles معناها مربوط السيد هذا، ما نجموش نفسخوه، donc ما تنجموش تفسخوا السيد هذا، واضح؟ كيف كيف role permission، user permission role، نفس الحكايه. لا عاد copie. معناتها ما تنجم تفسخ utilisateur كان ما تمشي ت supprimer له les rôles. les relations تاعو، خاطر انت في ال edit نجم تنحي له les rôles، فهمني؟ حاجه في les modèles تكتبها تولي كي تفسخ حاجه تفسخ tous les relations اللي معاها automatiquement في les modèles. وعلاش نفسخ فيها؟ انت غزل، انت في ال user كي تعمل edit شنو عندك؟ عندك relation باش بال client، معناها بال rôle، donc كي تنحي ال client لهنا اش عندك؟ ما عادش عندك حتى relation. انا فماشي حاجه automatiquement. علاش نفسخو؟ اني ما عندكش، ما تنجمش تفسخو، تعرفش علاش؟ عنده foreign key في ما ساعات تطلب انت حاجه ما تجيش، مثلا نجم انت تمشي تفسخ permission وهي déjà موجوده في برشا بلايص اخرى، انت juste حاجتك باش تنحيها عند السيد هذاك هو، تمشي تبدل ال rôle، ما تفسخش permission. Permission حاجتي بيها اني في بلايص اخرى، كي جيت ما حاجتيش بيها راه نحيها من كل شيء. حتى على l'affichage بعد كي باش تحط هذاك شنو خدم مثلا. صحيح. L'utilisateur هذاك. ما تنجمش تفسخها على الناس الكل، تنجم تفسخها كان على واحد بركه. عندي user. عنده des rôles. ها و les rôles عندهم des permissions. إيه، سامحني، اذا كان ما فماش ال user هذا ال permission ما فماش، انا اذا كان باش نفسخ ال user هذا باش يقعدوا هذوكم des éléments orphelins ما عندهمش ال parent تاعهم. صحيح. هذيك باش تقعد حاجه في ال base de données زايده. اللي هي في ال table de relations. Donc اللي زايدين. فما في تكنولوجيا اخرين كيما Ruby on Rails ولا كذا، فما حاجه اسمها depend destroy، كي تفسخ هذا يتفسخ، موجوده هيك. Descendants. انت ماكش فاهمني، هذه موجوده، اما لهنا انت حاجتك باش تنحي ال rôle هذا كان لل utilisateur هذا. انت ال rôle تستعمل فيه في بلايص اخرى، علاش نفسخ في ال rôle؟ فهمني فاش قاعد نوصل لك. يعني كي تبدا انت حاجه ماكش تستعمل فيها تنجم تفسخ، تولي delete en cascade، تفسخ هذاك وتفسخ les fils نتاعو، فاهم ولا؟ هكا نمشي معاك. اما باش تقول لي انت باش نفسخ ال user هذا باش نفسخ les rôles وال permissions، ما تجيش. فهمت شنو نقصد؟ يعني توا لازمنا نعرفوا ن séparer يو كل حاجه تعني حاجه. احنا توا نحكيو على ال user هذا باش نفسخو، يجي منه نفسخ ال rôle؟ ما يجيش، لازم نحي له ال rôle ونفسخو، نعملو edit كيما هكا enregistrer، نمشي نعملو delete. تو ما عنده حتى شيء السيد، اوكي نخدم على روحي. كي نبدا حاجتي بالشيء اللي تحكي فيه نزيد delete cascade، تولي هذيك delete en cascade. اش معناها؟ معناها انت كي تفسخ السيد هذاك باش تفسخ اللي معاه الكل، صح؟ كي يبدا ال parent كيما نقولوا احنا، باش يفسخ les fils الكل، les fils نتاعو الكل، خاطر اذا كان هذاك مش موجود ما يمشي حتى شيء. اما احنا العكس، احنا تخدم من غيره السيد هذاك، ماهيش واقفه على ال user، هي واقفه على ال permission وال rôle. مش تجي تفسخ ال user من تفسخ ال rôle و permission، ما تجيش. حصيل نكمل. Donc لهنا شنو قلنا باش نعملو؟ كالعادة عندنا ال count rôle لهنا، c'est bon. هذه وين؟ هذه في ال rôle. Donc لهنا لازم نحطو rôle، ولهنا شنو لازم يكون موجود عندنا؟ Permission. اش بيكم داخل permission؟ Donc نجي لهنا rôle، نجي نعمل delete، ما يعملش delete. شفتوا؟ عمل chargement تقولش عليه، شفتوها ولا؟ خاطر تعدى وعاود رجع لنفس ال page، فهمت؟ مش تلفك، من بعد احنا باش ن afficher يو message d'erreur، next step هذيك، خلينا نفهموا توا بعد تو côté ده هكا فازيت هكا و affichage de notification ودنيا هذيك. مش نعمل حاجه معناها تفسخ ال user هو automatiquement يولي ينحي له هو معناها. النجمو اي النجمو نعملوه، اي ما لازمني نوريك ال basique وبعد نعطيك l'avancé، باش نعطيك l'avancé ما تفهمش ال basique. واحد نقز لي على ال cascade وواحد نقز لي على l'avancé، سيسر روحكم فهموا لي هذا وبعد نتعداو ال level الاخر واحده واحده. مزروبين. مزروب، شد هذا قبل، شد هذا قبل، هذا l'essentiel، خاطر ما يجيش عندك base، لازم يبدا عندك ال base باش تنجم تطلع. تدرج. ما يجيش ما عندكش ال base، خاطر من بعد باش تقول علاش تعمل هذا، ماكش فاهم علاش. باش تستعمل package ماكش فاهم شنو في وسطه، ما حتى باش يصير فيه erreur ما تنجمش تصلحه. فاهمين؟ هذاك علاش استعملنا l'application تاعنا تاو من غير حتى package، من غير حتى package côté permission، rôle وكل شيء، باش نفهموا. من بعد نجموا تستعملوا des packages، راهم الاف مطيشين les packages في ال partie هذه بالذات. باه نكمل. donc لهنا عملنا ال partie هذه نتاع delete. احنا شنو كنا باش نعملوا؟ كنا باش نعملوا ال partie قلنا به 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 باش نجيو لهنا في ال user، عملنا l'edit هذيا، نحيو هذا الكل، register كيف كيف، edit كيف كيف. هذا نمشيو ل les rôles، edit، ونحيو كل شيء. شفتوا تنجم تنحي بالوحده كيف تنجم تنحيهم الكل فرد وقت، OK، من غير ما تعب روحك. شفت شنو عملت لهنا؟ قاعد نحي في les relations هذي كلهم، ce sont des relations. باهي، باهي، لهنا اش قال لك؟ لهنا ال middleware قال لك راهو ال permission array هذه اللي قاعد تخدم بها انت راهي ما فماش، ماهيش موجوده، ما فماش ال variable اللي تحكي عليه انت، هذا مش موجود. donc شنو لازم نعملوا احنا توا؟ لازم نديفينيو من برا. لازمنا نعملوا variable يكون défini لهنا، يكون égal array vide actualiser، وهكا يتعدى على روحه. اي خاطر هذا تو من قبل ما يدخل لل route يعمل vérification، هذاك علاش déclenche قبل ما تدخل لاي page. توا ولا fonctionnel. توا باش نمشيو les permissions تاعنا ونفسخوا les permissions الكل. شفتوهم les permissions؟ اوزر طياره توا قاعدين يطيروا مش لعب. فسخنا les permissions الكل، واضح شي هك؟ باهي توا لهنا no permission، عندنا les rôles وعندنا les users. احنا اش قلنا توا؟ قلنا كيف نعملوا création d'un CRUD، باش نعملوا له ال fichier CDAV نتاعو اللي هي فيها شنو؟ اللي فيها les permissions تاع ال CRUD هذاك. باه باش نعملوا توا نجيو لهنا تاك PHP artisan make، استنى نشوفوا ال seeder خاطر نسيت ال seeder كيفاش نعملوا make حاجه. هي لازمني نثبت كمان. باه نمشيو لل make seeder مش seed، شفتها copy. OK donc لهنا clear PHP déjà مكتوبه هي، voilà make seeder. باش نعملو لهنا؟ باش نعملو توا permissions seeder، permission seeder seeder، OK permission seeder. donc هنا ال fichier تاع gestion des permissions باش نحطو فيها les permissions. باه دوما les permissions normalement هو ما يجيش هكا، normalement نحطو permission permission. علاش؟ خاطر les permissions du CRUD، ال CRUD نتاع ال permission. احنا باش نعمل fichier seeder اللي فيها les permissions نتاع اسم ال permission هذيك، نتاع اسم ال CRUD هذاك. فهمتوا العمليه ولا؟ باهي هاش نبدل لك. لا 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 لحظه لحظه، هاش نفهمك هاش فهمك. واحد اسم ال CRUD والاخر permission. صحيح، معناها ال role permission seeder، معناها ال CRUD اسمه role، شنو في وسط ال seeder هذاك؟ les permissions نتاع ال role. OK هذاك علاش سميت permission permission. واضح؟ باش نعملوا ال role، باش نعملوا ال permission permission، لا permission permission permissions، voilà. تنفسخوا الاولانيه بالكل، ولا هنا باش تولي users. وهكا يولي كل شيء اوتوماتيك من الاول. به نسكروا هذيا، نهبطوها اللوطه، نسكروها، نجيو لهنا، نسكروا كل شيء، close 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 all، نسكروا هذا، actualiser، نطلعوا الفوق، نمشيو database seeder، نلقاو عندنا quatre fichiers. عندنا fichier الاولى هذه باش نفسخوها، permission seeder، نستحقوهاش. donc عندنا trois CRUD احنا هكا ولا؟ عندنا trois CRUD. في ال CRUD هذا باش نحطو؟ باش نعملو l'insertion des permissions نتاعنا، واضح؟ معناها اللي في عندنا نبقاو نصنعوا فيهم في l'application، نصنعوهم في صحيت، نلانسي ال commande. تك ما عادش تظهر جمله الحكايه. تتعدى direct، OK، automatique. باش نسيري في ال base. صح، وباش نزيدهم les relations، باش نزيدكم، صحيح، باش نزيدكم حاجه اخرى اللي هي شنية؟ شوفوا معايا، فما partie لهنا في ال هذه LTE، فما لهنا database، باش نوريكم فازا، seeder، voilà، seeder لهنا permission role. شوف شنو يعمل هنا، هذه هي، هذه شنو هي؟ هذه permission role table all black. لا لا، مش هذه، user table، role table. شوف شوف معايا ترى، نجمو نعملو لهنا création des profils، نجمو نعملو des rôles، création de rôle ويعمل insertion. نجم تعمل حاجه اخرى، نجم تعمل création des utilisateurs par défaut، كيما l'utilisateur نتاعك اللي هو l'administrateur، نجم تصير له ال création منين؟ اهو شفتو، يعمل له ال création par défaut، فهمت؟ خاطر ما عندكش بلاصه باش تعمل ال profil admin، مستحيل، ما تنجمش تعمل، ما عندكش interface تعمل به profil administrateur، مستحيل، لازم يكون déjà موجود من الاول. باه، احنا توا باش نسكروا هذه هكا، وباش نسكروا هذه، c'est bon، وهذه نخليوها، نسكروا هذه زاد، ما عندناش حتى بها حتى. به، هذه l'application تاعنا. به، باش نبداو نخدموا توا. به، شو يقول لك اسيدي لهنا؟ باش نعمل appel لشكون؟ ال use. لا، use app model permission، هذه ال modèle permission. به، هذه concernant ال modèle permission. باش نعملوا appel حاجه اخرى اللي هي ال modèle rôle. هتا نفهموا علاش، باش نفهموا علاش، باش تركزوا معايا في الحكايه هذه. به، احنا تو لهنا permission deux points deux points create. باش نعمل create many، لحظة بركة، Laravel create many records، في بالي فيها فازا multiple records en même temps، معناها باش تعمل création plusieurs كيما هكا في نفس الحكاية من غير ما تعمل. فما create many، voilà، فما create many. donc لهنا في بلاصة create تولي create many، تعمل هكا وتعدي لها تابلو. فهمتوا كيفاش؟ شفتوا لهنا create many وبعد نعدي لها tableau des permissions. donc لهنا شنو اللي عندي؟ permission، شنو باش نسميها؟ عندي name، هذه شنو؟ permission، permission. donc لهنا اش عندي؟ permission access. قبل كل شيء، est-ce que عندك l'accès لل liste؟ قبل كل شيء، اول حاجه ال liste permission access، est-ce que عندك l'accès لل liste des permissions ولا لا؟ قبل ال création، مازلت ما وصلتلهاش انت ال création. تو اللي بعدها show create، نمشيو عاد بالتدرج عاد. بعد edit، ومن بعد show، من بعد delete. صحيت. donc لهنا destroy. OK، هذوما les permissions de base: l'accès لل liste، l'accès لل création، l'accès لل édition، l'accès لل show، و l'accès لل destroy. OK، est-ce que عندك la main تفسخ ولا يا اخي؟ مالا permission مشكله هذيك، يدخل يفسخ لي base كل، يخليني بلاش. لازم نكونترولي كل شيء. OK، donc عندنا هنا ال création تاع les permissions نتاعي. توا لازمني نافكتي les nouvelles permissions لشكون؟ Par défaut لل administrateur système. لازم اي permission نعملها création نافكتيها par défaut لشكون؟ لل rôle administrateur، باش نعرف اللي ال administrateur ديما عنده droit. فهمتوا؟ خاطر un administrateur donc يلزم يكون عنده droit. نتعداو لهنا. توا شنو عندي لهنا؟ عندي dollar role، donc role where، شو اسمه ال rôle نتاعي؟ شوفوا شو اسمه قبل كل شيء. شو اسمه قبل كل شيء؟ Administrateur. Donc لهنا name administrateur first. باش نجيب ال rôle هذايا باش نعمل؟ صحيح، تو باش نفكتي له شنو؟ باش نفكتي له les nouvelles permissions هذا. OK، تو لهنا في المفاز عملها هو في ال partie هذيك باش نشوفوها مع بعضنا. Donc annuler، مش هذه المفازة هو عملها لهنا. المفازة عملها كيفاش يجيب لي هذه؟ لا، لا، هذوما ال permissions الكل. شفتوا d'autres méthodes؟ راهو نجم تعمل array كامله ومن بعد تعديها لشنو؟ ال insert، مش create many. نجم يجيو زوز، راهو موجودين. هذه خاطر قديمه ال insert، create many في les versions جدد. به، permission role، voilà. به، باش نهز الكتيبه الكل اللي هنا باش نفهمها لكم الكل. به، نمشيو للكود نتاعنا. به، نهبطو اللوطه الكل ونفهمكم شنو عمل. سكروا هذه، نبداو نفهموا الحكايه نتاعنا. لهنا ال administrateur شنو عمل؟ لهنا جاب les permissions الكل. OK، من بعد عنده جاب ال rôle الاولاني، يعرفوا اللي هو عنده ال ID 1، اللي هو شكون؟ اللي هو ال administrateur، وعطاه les ID الكل. باهي، باهي، لهنا عمل فلتر على شكون؟ على الاسم. قال عمل فلتر على شكون؟ على ال array هذه، على التابلو هذا عمل عليه فلتر. قال له اي حاجه فيها différent de user tiret 8، role tiret 8، والا permission tiret 8، ما تفكتيهاش، ما تاخذهاش en considération. هذيك جاي نحى الخمسه كلمات الاولانيين. صح، نحى الخمسه كلمات الاولانيين من اسم شنو؟ من اسم ال permission. علاش؟ خاطر اسم ال permission شنو هو؟ اسم ال permission هو خذاه، مش نحى، خذاه الخمسه الاولانيين. بالنسبه لشكون؟ بالنسبه لل user. بالنسبه لل permission 11، خاطر يعرف permission تبدا من permission. فهمت؟ معناه تبدا من permission tiret 8، est-ce que الاسم يشبه لهذا والا لا؟ ينحيهم directement. واضح؟ Donc ينحيهم الحاجات هذوما وبعد يعمل synchronisation لل rôle هذاك. Donc احنا sync هذيك. Sync. Sync تعمل Synchronisation مش attache. احنا حاجتنا ب attache، هذه الغلطه اللي كنت. هي الفرق بيناتهم، المره اللي فاتت حكينا فيه، قلنا واحده لل édition والاخرى لل insertion. هي واحده attache باش تفكتيها، وواحده باش موديفي بها. Sync باش تموديفي بها، والاخرى باش تفكتي بها، تعمل création. به، donc احنا par défaut توا لهنا باش يكون عندنا rôle عنده permission. شو باش نعملو؟ Attache. علاش؟ خاطر هذوما شنو هما؟ هذوما جدد هكا ولا؟ هذوما les permissions جدد. به، توا. فما partie باش نعطيها لكم، استنى، open file، document، مثلا هذه، مثلا database seeder déjà موجود هو، est-ce que نفس ال système؟ لا لا، نفس ال système لا، حاجتي بحاجة مش نفس ال système. Open file، document، اي database seeder، voilà، permission type، voilà، هذا اللي حاجتي بيه، مش هذا الكل، هذا الكل يتنحى. مش فسر لكم شنو حاجتي. شوفوا شنو عمل، عمل اللي عملناه بالضبط، جاب l'administrateur كيما عملنا الفوق لهنا، OK، ومن بعد مشى la liste des permissions where title هنا، خاطر يخدم بال title، like شنو اللي عندها، هذا اسم ال CRUD اللي زادها، ما يهمنيش في الباقي الكل، كي تبدا ما يهمكش في الباقي الكل تحط له pourcentage، وقال لك get، يعني باش ياخذ la liste الكل، وبعد خذا permission وعمل attach. في les titres نتاع les permissions عندي يبداو كلمة type type type. قلت لك ال type هذيك اسم شنو؟ اسم ال CRUD اللي باش تخدم بيها. معناها انت لهنا باش تبدلها لهنا في بلاصة type باش تولي permission، باش تولي rôle، باش تولي user، اللي تحطه لهنا لازمك تحطه لهنا. OK، donc لهنا عمل لك création نتاع les permissions، لهنا عمل جاب لنا ال rôle administrateur، ال rôle administrateur مش affecté له، ما يهمنيش شكون affecté ال rôle administrateur، ما نعرف اللي ال rôle administrateur عنده كل شيء. donc لهنا جا لهنا، هذه باش نحيوها خاطر déjà موجودة اللوطه. donc لهنا جاب les permissions كيما قلنا اللي حاجتنا بيهم، اللي هما like permission، اللي هما ال name نتاعهم كيما اسم ال CRUD نتاعنا، وبعد يعمل ال role permission attach. OK، وهكا وقت اللي نلانسي توا ال commande هذيا باش نلقى اللي les permissions هذوما تزادوا automatiquement لل rôle administrateur. شوفوا كيفاش توا باش نعملوا، باش نجيو لهنا توا PHP artisan seed db 2.seed --class واسم ال classe هاو موجود. نجيو لهنا نحطو اسم ال classe entrée. لهنا عندي مشكلة لازم نشوفها شنيا هذيا. قال لك call to undefined method. Why call to undefined method؟ كيفاش undefined؟ استناني يا سيدي، موجود. كيفاش؟ باه شوف شنو نعمل. ولا نعملوا migrate fresh؟ لا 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 لا، علاش fresh؟ تعاود تلانسينا كل شيء وتعاود. Non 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 non، مستحيل. علاش؟ application تخدم جين شبيك يا اخي، فسخ بعد نعاود نعمل les comptes مرة أخرى ما يجيش. هيا عندنا ال commande لازم نتبعوها. هاي db seed database with records، voilà، هذيك هي. donc نجيو هنا clear وين commande. donc لهنا PHP artisan class permission seed، نمشي نثبت من الاسم est-ce que موجود ولا لا. Permissions seeder، علاش تقول لي فماش؟ باه فاهم علاش ما فماش. باه باش نجي لهنا نسكرو هذا وهذا نسكرو، نجيو نعاود نعملو نفس الحكاية. db 2.seed. شكت في حاجة أخرى ما نجربو هذه تو نقولكم. نحطو اسم permission نفس الحكاية. توا كي ما تمشيناش PHP artisan والا composer dump autoload باش يعمل من جديد l'autoload. لا لا. ال create ماني مش قاعد. فماش user، فماش namespace. شفتوا مشكلتنا شنية ولا؟ لازم نحطوا له database هكا seed enregistrer. توا نعمل actualiser. لا استناني، وين هو موجود؟ database seeds، voilà هذاك هو ال namespace نتاعها normalement. توا نجيو لهنا نعملو dump autoload، normalement ça fonctionne، sinon فما حاجة أخرى لازم نشوفوها شنو. باهي يعجبكش does not exist، صلي على النبي يهديك يصلح حالك. db seed class not found. هذاك فهمينه، اعطيني توا صحيح. Composer لازم نزيدولو class map اللي هو database. Normalement كي نحطلو اني توا لهنا ال namespace normalement ça marche. I believe I know the reason now. The new class isn't in the autoload the class with the composer. Isn't because added manually. No, okay. Donc لازمنا نزيدو هذه، شفتوها هذه class map. Class map هذه لازم نشوفوها في ال Composer est-ce que موجودة ولا لا. باهي نسكرو هذايا contrôle J، نعملو contrôle F، class map موجود. موجودة database seed، موجودة data، موجودة. شنو الحكاية؟ علاش why no such again خلاص. Section you should والله نجربوا، احنا ما خسرين حتى شيء. نحات هذه في ال version هذه، باهي مش مشكل. Normalement ça marche. لا class not found، نفس الحكاية. Composer dump autoload add the insert autoload php artisan db seed، هاك php artisan db seed. C'est quoi le problème؟ هاي باش نزيد database باش تمشي. هاي سيدي، هاي في ال Composer database normalement موجودة سيدي. كي باش تزيدها هكا شنو المشكل؟ ها dump autoload، باهي لانسيلو هذي نفس الحكاية، نفس الحكاية. باهي use لا لا ما حشيش بيها في ال car، ما حشيش بيها في ال car. باهي لازم نفهم علاش يا اخي. ال seeder موجودة هي، استنى لحظة سيدي، هاي موجود database seeder، eliminate database seeder، voilà هذه ال seeder. هذا شنو؟ هذا dd. واش خرجنا في l'erreur؟ يقول لك الاسم تاع classe هذا مش موجود، ال classe اللي تلوج عليها انت مش موجوده. You have the spelling mistake in your class. Its file name, why? Quelle classe اللي هي؟ اللي تلانسي فيها يا هذيك. جمال، هذه اسم ال classe هذا مش موجود، فهمني باش نحكي ولا؟ هذا اسم ال classe هذا مش موجود، يقول لك اهو اقرا معايا classe هذه does not exist. Donc واش قالوا لهنا؟ قال لك you have a spelling mistake in your class and its file name. Use, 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 run. هاي هاي، ركزوا معايا بالله، ترى بالك شاني غلط شي بهت ساعات. Classe هاي tiret tiret classe égal permission permission سيدا. Bizarre. يعني عنده نفس الحكاية، شفتوا؟ والله مش موجودة هذا زاد. هاي نفس ال commande، نفس ال commande اللي حطيناه. شفتوا؟ ال classe ما لقاهاش، نفس الحكاية، عنده نفس المشكلة. Bizarre على الاخر الحكاية، انا نلقاو لها حل. بالك شك لازم تكون dump autoload undefined constant database seed. وين هذه يا سيدي؟ ايوا، وين constant؟ Database seeder class، قلنا database seeder class. استناني، ligne 3 اللي هو هذه ما لقاهاش، علاش؟ تراه ما فيهاش namespace. باه نحيو لها ال namespace يا سيدي. ها عاد لانسي مرة أخرى، عاد لانسي مرة أخرى، نفس الحكاية. Call to undefined method. Create many، تو l'erreur تبدل، شفتوها ولا؟ تو قال create many فماش، شفتوا المشكلة ولا؟ تعديناها تو، ولا شوف فيها تو، ولا شوف فيها سي السيد. تو قال لك create many هذه مش موجودة. باه باش نشوفوا تو حكاية ال create many، ما نعرفش، ممكن في les versions 8، 7، خاطر نخدم بيها اني في ال 8 وفي ال 7، ما نعرفش عاد في 5.8 est-ce que موجودة ولا، mais هاش نلقاوها، مش مشكل. نجم نحطو لهنا 5.8. اش يقول لك السيد؟ كيف create بالوحدة لهنا، create بالوحدة بالوحدة بالوحدة، علاش؟ ولا باش ترسلنا نعملو insert وكا، خاطر هذيك ال insert القديمة بالكل، donc نعملو insert وحنا رايدين. به donc نسكرو هذيا، هذيش مش تولي dollar permission égal، donc ال permission هذيش مش تولي، باش تنحى ال parenthèse هذيا هكا، مش تولي توا وين هي؟ باش نجيو لهنا نعملو insert هاي ست، عاود لانسيو مرة أخرى. وين clear؟ Lancer. فما مشكلة أخرى، شو يقول لك يا سيدي؟ Call to undefined permission insert. أني غلط كتبها، صحيت. Insert, voilà, clear, insert, voilà. شفتوا واش عمل ولا؟ Database seeding complete successfully. به تو باش نجيو لل liste des permissions. عملنا سكرنا serveur خاطر نعاودو لانسي serveur من جديد. 3 سكرو نعملو actualiser نعملو permissions تعداو. تو وين باش نمشيو؟ لل rôle. ال rôle administrateur عنده les permissions par défaut. شفتوها؟ تو باش نعاودو نفس الحكايه لل rôle ولل user. عندنا standard باش نكوبيو ونبدلو simplement. به donc باش نهزو هذا الكل، هذا نفسخو هكا، نهزو هذا الكل. شفتوها؟ باش نمشيو نحلو ال fichier rôle ونجيو لهنا نعملو coller. تو باش نهز les user اللي حاجتي بيهم permission role، نطلع لفوق نسكر هذه permission role زاد كيف كيف. permission عندي لهنا في بلاصة tiret 8 permission باش تولي role. Enregistrer. Ok, donc هذيك permission, insert permission, rôle administrateur باش نعملو l'affectation et voilà. Donc توا باش نعملو نفس الحكاية بالنسبة لشكون؟ لل rôle. Donc باش نهزو اسم ال permission PHP لن يمشي PHP artisan db seed --classe égale rôle. On actualise la page, نلقاو السيد عنده les rôles, ok. نمشيو لل liste des permissions نلقاو les permissions تاع ال rôle. Ça va؟ ما قعدتش عملتهم 8 fois خاطر كل 8 هما ولا 10 fois، 1 2 3 4 5 voilà 10 fois معناها باش لازمني نعمل création تاع 10 permissions. Commande واحدة تعملهم الكل. واضح؟ نكملو توا. شنو مازال؟ مازال توا ال user. باش نهزو هذا الكل نمشيو لل user لهنا ونعملو نفس الحكاية coller، وفي بلاصة كالعادة نمشي نجيب les permissions تاعي. عندي rôle permission اللي نستحقهم les modèles، هذه نسكرها، هذه نحط ال use لهنا c'est bon، ونجي لهنا لل rôle شنو باش نسميهم؟ باش نسميهم users. عندي déjà ال is، نعمل كيما هكا، ولهنا في بلاصة ال rôle مش تولي users. Entrée, voilà, on actualise la page, on a la liste de tous les permissions. وعندنا لهنا السيد عنده كل شيء. فما مشكلة لهنا نتاع CSS نجمو كيما عطيناه على جنب ال margin نجمو نعطيوه للفوق. Margin top 1، علاش top 1 ما تمشيش ال شوية عليك زوز. لا margin ما تمشيش. انت بديت تسيب. OK باه نجمو نعملو لهنا. شفتوها span هذه باش نزيدوها flex، flex between، flex وين flex connexion طاير على الاخر. Flex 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 لهنا between. شفتوها هذه هكا. باش نمشي لل affichage نتاعي اللي هي resource view. Resource view شنو؟ كي نرجع l'application نلقى ال view هاي اللي هي role index. Role index نسكر هذه، نجي لهنا عندي span déjà. وين la liste؟ ها هي span. عندي classe voilà enregistrer. نهبطو هذه هكا، نسكرو هذه هكا، et actualise. لا هنا طلعها، لا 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 ملازمهاش تطلع هكا. لازمها فما حاجة أخرى. Wrap self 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 fill c'est un margin, non c'est pas ça, voilà voilà flex باش تاخد taille اللي عندها اكاهو. ايوا خاطر هنا باش نزيدوها ال margin top انت حاجه. اش نقول لك خليني وين لاصقين لبعضها؟ مش لاصقين لبعضها jamais زاد. Jamais لصق بعض. باهي. توا باش نجي لهنا، شفتها هذه؟ هذه توا باش نعطيها margin. Margin شكون؟ Margin left 3. شفتها؟ باه، نجمو نعملو حاجة أخرى توا. هذه margin left 3 باش تبعد على les boutons، فهمت؟ باه، استناني لحظة، عندنا هذه هكا. باه، هذوما لازم يكونوا 100%. لا، مش width 100% تاع الواحد الكل، لا، width 100% تاع اللي في وسطهم، معناها تولي auto. لا، فميش نحب نعمل ولا معناها ديما لا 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 les boutons ياخذوا ال taille نتاعهم والاخرين هما اللي يهبطوا، مش les boutons يهبطوا، فهمت كيفاش؟ معناها les boutons باش يجيو مستويين كل فرد ligne و les permissions هما اللي يهبطوا لوطا. OK، هذه ماهيش مشكله كبيره، معناها حكايه فارغه توا concernant l'affichage، c'est affiché، c'est selon template من بعد نتاعكم، فهمت؟ نجمو تافيشيوها selon template، ماهيش مشكله هذه الكل. باه، نزيد لهنا juste نزيد margin left 3 et c'est tout، donc امورنا واضحه هكا. Donc لهنا حتى l'affichage امور واضحه. باهي، لهنا l'affectation كان l'administrateur كهو. كي نجي لهنا مثلا auteur نعملو لهنا كيما هكا ونمشي sélectionner اللي نحب عليه الكل. OK، مثلا لهنا كان يشوف كان liste نتاع les users، OK، en tant que auteur. باهي، باش نمشي توا لهنا، توا هذا السيد اللي اني connecté بيه باش نعطيه شنو؟ باش نعطيه administrateur، enregistrer. هذا باش نعطيه auteur وهذا باش نعطيه client. OK، donc هذوما c'est bon. باش نجي للسيد هذايا كيف كيف باش ناخذ له ال mail نتاعو، باش نبدل ال mot de passe باش نجم نكونيكتي بيه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 3 4 5 6 7 8 9، envoyer. بدا يتسجل. نعمل توا logout. لا، عملت logout، باهي، مش مشكل. نعمل هكا 1 2 3 4 5 6 7 8 9، entrée. Voilà، شفتوني connecté. توا لهنا يشوف la liste وهذا يشوف وهذا يشوف. توا لازمنا توا نزيدو شنو؟ نزيدو l'autorisation في كل اكسيون، واضح؟ هذا concernant l'accès، فهمتوني؟ انا توا لهنا كي نعمل create عندي ال permission، شفتو؟ حتى ال user عندي، هذه ما عنديش. En tant que auteur normalement هنا احنا تو زدنا كان ال partie هذه، كان ال create user، ال ligne الاولى هذيك نتاع ال vérification d'autorisation. تو باش نرجعو توا concernant les permissions زدناهم، c'est bon. باه، باش نرجعو توا لل partie contrôleur ونزيدو في كل اكسيون باش نزيدو l'autorisation. باش نمشيو لهنا توا لل user، نسكرو هذايا، نطلعو لفوق. احنا وين حطيناها؟ حطيناها في ال create هكا ولا؟ لا، ما تسكروش كل، لا لا، ما تسكروش، نسكروا هذايا، نسكروا الباب الواحد، نسكروا الباب البرنامج. قص. قص قص، فما حتى هو تو يدخل، معناها juste يدخل كان هو من عنده تاهو. باه، اش قلنا لهنا؟ قلنا لازمنا نزيدو ال condition هذه d'autorisation في les actions الكل. Donc لهنا باش تولي عندي access هكا، access كاتبها. باه، باش نجي نثبت اول حاجه les permissions تاعي، عندي database، عندي seeder وعندي permissions. Donc باش نهز هذوما كل des standards، نعمل new، نحطها لهنا. Create ظاهرة و destroy ظاهرة، juste access، access صحيحة امريكي، access صحيحة. Donc هذيك يعني access، هذه access صحيحة. Donc نكمل نخدم على روحي، هذيك سجلناها. تو نحكي على partie توا contrôleur، فهمتوني؟ تو هذه مش تتعاود، وين مش تتعاود هذه؟ في store. وين؟ نجم نحطوهاش في store، وين نحطوها؟ في ال formulaire. في ال request. خاطر قبل ما يدخل هو لهنا يمشي يعمل vérification لل request، وال request كانت تتفكروا شنو حطينا فيها؟ true par défaut. لازمنا نحطوا فيها ال condition هذه. نمشيو توا لل request. وين هي ال request؟ هي اهو، شفتوهم ال request لهنا؟ كي تتفكروا شفت في ال authorize حطينا true directement، donc لازمنا نحطوا la condition. OK، ال condition هذه بالنسبه لل condition كيما هكا لهنا فما méthode اخرى في هذه، juste لحظه، حليتو هذا، هاي مازال محلول déjà. نجم نمشي لل partie app ونثبت هو اش حاطط لهنا. مش قلت راني ما نشد شيء في مخي، حتى شيء. Juste allow كهو، gates allow كهو. Donc هذا كل باش يتنحى هكا، فسخوا هذاك الكل كان ال allow كهو. احنا حطيناهم الزوز، normalement ما يتحطوش الزوز. Voilà، donc هذه هكا c'est bon. اذا كان عنده هذه يتفضل، ما عندوش يقصد ربي على روحه. OK، هذه store توا، هذه store تاع شنو؟ تاع permission. Donc هذه لازمها تولي permission وهكا ولا permission، هذه مش تولي وال get ما لازمش نعطيها import class. احنا حطيناها antislash باش يجيبها automatiquement. OK، نجم تجيبها تحطها لهنا هكا use، تحط get. OK، كيما تنجم تحط antislash. به نفس الحكايه لهنا كيف كيف. User create، احنا زدنا في ال user create، تو ال user update. Donc نفس الحكايه، نفسخوا هذه مش تولي هذه مش تولي edit وشكون permission. وهكا ولا permission. توا ال role نفس الحكايه، شنو باش تولي؟ باش تولي edit، وهذه شنيا باش تولي role. لهنا نفس الحكايه، تاك هذه باش تقعد user وهذه باش تتبدل edit. Donc ça sert à rien باش نزيدوها في ال post. تو les posts الكل نتاعنا عندنا les requests. Donc هذوما les requests، tout est bon. Donc نسكرو les requests نتاعنا، امورهم واضحه. نكملو في ال contrôleur. Donc لهنا عملنا في ال create، هذاك هو اللازم. Donc نهزو هذه هكا لهنا store، c'est bon. ال show لازم نحطو فيها voilà. اش مش تولي؟ تولي show. Est-ce que عنده السيد هذا droit ولا لا؟ لهنا l'edit نفس الحكايه، juste لهنا مش تولي edit. وعندنا اخر حاجه اللي هي ال destroy في بلاصه ال create مش تولي destroy. OK، توا لهنا concernant la partie contrôleur on est bon. واضح؟ نفس الحكايه باش نعملوها توا لل partie contrôleur نتاع ال role. باش نكوبي هذه كالعادة خاطر باش نستعمل role. توا نمشي ل create la même chose، باش نبدل access بشكون بال create. من بعد باش نتعدى هذه، لا on n'a pas besoin de ça. هنا show، OK، role show role edit enregistrer. عندنا role update c'est bon، وعندنا ال role destroy comme d'hab. Donc لهنا عندنا destroy et enregistrer. La même chose pour la partie permission. كيف كيف. باف باف باف، هذه باش تولي permissions access. نعملو copier coller، enregistrer ونتعداو. تاك تاك، enregistrer. هذه باش تولي توا côté fonctionnel ما عادش تخدم، يعني نجم يفيشيك الليستا وانت ما تنجمش تاكسيدي لل partie هذيك. يعني هنا تو نشوفوا في les listes، لهنا ما نجمش يكسيدي، شفتوا؟ لهنا يمشي لل rôle، ما عندوش ال rôle، حتى ال user عنده ال user كاهو ما عندوش ال rôle. Donc لهنا تو باش نخدموا على ال partie front. Comment faire ça في ال partie front؟ كيفاش لازمني ما نافيشيش صحيح ما نافيشيش les URL نتاعي complètement. Donc لهنا نمشي لل partie نفس الحكايه، هو ماني juste مانيش حافظها، نمشي لها لل role view admin، لا c'est pas admin، la partie partiel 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 يا ودي، partiel menu. Voilà، donc لهنا باش تولي بال at كان. OK، donc لهنا نسكر هذا، c'est bon. باهي كيف كان اي موجوده هي déjà، شنو نوريك كيفاش. باهي لهنا كي نمشيو لل HTTP kernel، ال HTTP kernel لهنا نسكرو هذيا، نهبطو لوطا، لهنا نلقاو فما middleware اسمه CAN. OK، موجود déjà نتاع شنو؟ نتاع les autorisations. OK، واحنا نتفكروا اللي ال middleware نتاعنا قاعد يعمل في les autorisations automatiquement. OK، donc احنا باش نوليو نخدموا لهنا في ال partie view نتاعي. Donc تو عندي وين احنا تو نخدموا في ال layout. احنا les routes نتاعنا وين موجودين؟ في ال layout. Voilà، donc لهنا في ال layout كيما dollar guest ال alt guest، لهنا نفس الحكايه لل user واحنا ماشيين زاد. Donc هذه باش تتوخر التالي وباش تجي لهنا في بلاصتها alt CAN، ولهنا شنو؟ users tiret 8 access. Voilà، ولهنا and CAN، enregistrer. نفس الحكايه باش نعملوها للباقي كل. لهنا باش تولي role. Voilà، باش نهزو نفس الحكايه هذه زاده، نهزو زوز صوت مره. Voilà، هذه باش نتقدم كيما هكا وهذه باش تجي كيما هكا، هذه كيف كيف، وباش نهزو كان ال and نحطوها لهنا، وهذه باش تولي permission access. OK، donc لهنا on va actualiser et voilà، شفتوها عنده كان ال user list. OK، عنده كان الحق يشوف كان ال user list، ال create ما عندوش. Donc لازمنا زاد نعملوا نفس الحكايه بالنسبه ل les boutons الاخرين، كيف كيف لهذا وال show edit delete في كل ليستا. هذا هو اللي باش نعملوه بعد ال pause. كي عملنا لل user list وال role list وال permission list، باش نكمل الباقي كل ال boutons الكل نحط لهم les permissions. اذا كان عندك ال permission يطلع لك، ما عندكش permission ما يطلع لكش. Voilà، donc باش نكملوا هذا الكل. Donc كيما عملنا لهنا كان OK، donc لهنا هذه في ال menu c'est bon، هذه concernant ال menu الفوقاني ça y est امورها واضحه، هذيك ال logout جوها باهي باهي. تو في وسط كل CRUD، donc اول CRUD عندي نبداو بال permission، permission create c'est bon، ال edit c'est bon، ال index هي ال concernée. به index هي concernée، نمشيو لهذه هكا alt and CAN. هنا ال role هذه شنو هي؟ Permission. Permissions, create. شفتوها؟ هذه permission create. Donc لهنا زدنا condition ل create وتو باش نتعداو لل les autres permissions. Ok, donc هذوما concernant ال partie show بالنسبه لل permissions, ça sert à rien, فهمت؟ اما احنا باش نحطوها توا وبعد باش نحطوها commentaire, ok? Juste باش يبدا في بالكم معناها، فهمت؟ هي normalement باش نخليوها commentaire. باهي، لهنا permission باش تولي permission ولهنا هذه شنيا؟ Show. باش نجيبو ال and can كالعادة ونحطوها لهنا. باهي، تو لهنا باش نرجعها en commentaire, que ce soit عندك ال permission ولا ما عندكش ما يطلعلكش، وقت اللي حاجتك بيه ترجعو كيما كان. باهي، نكملو كيما هذه، تاك تاك تاك. انت شبيك هكا انت؟ هذا لازم نحيوه. Voilà، باهي، نجي لهنا. باهي، هذيك ال can, donc هذه permission تولي edit, ok? نهبطو للي بعده، عندك لهنا شنو؟ Destroy, ok? هذه كالعادة تاك تاك، وعندي لهنا and can, enregistrer، جوها مريكل, ok? Donc هذه concernant la partie permission, déjà ما عندوش هو ال droit, donc لهنا باش نكملو الباقي الكل. به، هذه l'index، نمشيو توا لل show, c'est bon, permission، نمشيو لل rôle، ال rôle index كالعادة عندنا ال bouton الاولاني اللي هو create, donc لهنا باش تولي rôle create، باش نهبطو لوطا كالعادة and can ونسكر، تاك، نهبط للي بعدها، نفس الحكاية، عندي trois boutons, voilà. نهبط لهنا، عندي rôle show وعندي ال and نحطها تحت هذه, ok? Donc هذه كيف كيف مش نكوبي هذه نجيبها لهنا، هذه شنو باش تولي؟ هذه باش تولي edit. Destroy باش ننزل can نحطوها دوت، سجلوا نفس الحكاية تاع باش نمشيو لل user تاع عندي user index. Donc لهنا users create، بعدها كالعادة and can. شوفوا تو كي نكتواليزي create نحات، باش نكمل الباقي الكل، نكمل الباقي الكل كالعادة. عندي هادي، عندي هكا، ونجي لهنا هكا زاد. به، عندي واحدة لهنا وواحدة أخرى لهنا، نمشي نكوبي ال can, voilà. عندي واحدة لهنا وواحدة لهنا، واحدة أخرى لهنا. به، به، donc هذه show, c'est bon، هذه edit. شبيها rôle هنا؟ Normalement user، مش مشكلة نبدلها. Destroy, ok. Donc ال rôle هذه مش تتبدل، تاك تاك تاك، enregistrer et actualiser. Voilà، طلعت عندنا كان ليستا هكا هو، شفتوها ولا؟ عندنا كان ال liste نتاع السيد خاطر عندوش droit باش يعمل حتى شيء اخر. شفتها ولات sécurisée الحكايه. حتى لو كان نجي لهنا نعمل كيما هكا، شوف، /create forbid، معناها حتى l'accès نعرف ال URL ونعرف كل شيء، ما نجمش. ها كيف كيف forbid، معناها l'application ولات sécurisée من les côtés الكل، ما عاد حتى حد ينجم يعمل حتى شيء كان بال permission. عطيته ينجم، ما عطيتوش ما نجمش يعمل شيء. باهي، باش نعمل logout، باش ندخل en tant que un administrateur. Voilà، connecter، voilà، نمشي. شفتوا هم طلعوا تو les listes، عندي ال user، عندي ال create، عندي ال edit و show، destroy. كيف كيف بالنسبه لل role، كيف كيف بالنسبه لل permission. شفتوا الفرق؟ فرق كبير وشاسع. OK، شفتوا عندنا هذه ال page d'accueil، نمشيو لل home. بالنسبه للجماعه ال connectés يطلع لهم partie هذه. OK، خاطر الناس الكل ينجموا يدخلوا ال page هذه، اللي connectés يدخلوا كان ال page هذه /home. في /home نلقاو les permissions. OK، هذه concernant ال partie هذه. Donc هذا standard نجمو تستعملوه في اي application. OK، تكمل عليه. تو مثلا عندك انت عندك blog، donc باش تزيد les posts، باش تزيد les ما نعرفش يعني عندك des articles، تعمل partie article، باش تعمل des produits، تنجم تعمل تحط des posts، des articles، وتكمل l'application، l'architecture نتاع l'application، بعد تزيدها وتعمل les migrations وتكمل تخدم الخدمه نتاعك. هذا standard، كل شيء sécurisé، ال système حاضر. ناقصتك تو côté intégration. تعرفوا تعملوا intégration، تمشيو لل partie front لهنا، تعملوا l'intégration، تلقاو ال home page نتاعكم، ومن بعد عندك les interfaces كيما عملت رباب في بالي، ما عرفتش شكون عمل وقتها وراني. سامحوني، groupe اللي فات عملوا partie login و logout حاضرين. كيف كيف template نتاع ال front عملوا لها l'intégration في ال front، ال template نتاع ال back عملوا لها partie نتاعها نتاع ال back. به، donc لهنا هايك عندي كيف نكليكي لهنا login، عمل l'intégration نتاعو، امور واضحه. به، لهنا باش نوريكم حاجه اخرى côté organisation في ال ressources view. لهنا تو احنا شنو عندنا لهنا؟ عندنا les CRUD الكل نحطوهم لهنا هكا ولا؟ به، لهنا نجمو نزيدو حاجه في ال view، نزيدو dossier BO back office، نزيدو dossier اخر شنو؟ Front office، باش تسيباري les deux parties، كل partie وحدها. فهمتوني ايش معناها؟ انا هذيك partie back وهذيك partie front، نجم تخدم عليهم الزوز. واضح؟ باش نحطهم minuscule خير، FO و BO. OK، donc عندك deux parties. Donc انت تو بالنسبه لل permission role user وين؟ في ال back. Donc لهنا تسيكسيوني هذه حتى لهذه وتهزهم لوين؟ لل dossier نتاعك. تهز هذا تحطه في ال BO، صحيح، وتهز ال role تحطه في ال BO كيف كيف. OK، تهز ال user تحطه في ال BO، ça va. تو تبدل les routes نتاعهم، تبدل تو l'accès. علاش؟ خاطر عندك في ال BO ولا تو تمشي les contrôleurs تبدل الشيء هذا تو باش تخدم l'application نتاعك convenablement. Donc لهنا تو باش نسكر كل شيء، باش نمشي لل partie back نتاعي HTTP contrôleur، ونمشي لهنا ل les contrôleurs. نفس الحكايه بالنسبه les contrôleurs، كيفاش باش نعمل BO. OK، وعندي FO زاد، لا حطيتهم في وسط بعضهم، contrôleur FO زاد كيف كيف، partie back و partie pour séparer، باش يبدا هذاك ال back وهذاك ال front، خاطر فما des fonctionnalités ما لازمش ياخذوهم ال partie front، عندهم حاجات dédiées بيهم. مثلا client باش يكون عنده كان ال compte نتاعو، ما عندوش gestion، وعلاش نحط فيه في partie front؟ هذاك كل partie back. Donc partie back séparée على ال partie الاخرى باش تعرف انت وين تمشي تبدل، باش تعرف modification وين باش تصير، تعرف هذاك partie back وهذاك partie front. هذه côté architecture، فهمت؟ نقسموها باش نفهموا رواحنا فاش قاعدين نعملوا. به، donc لهنا عندنا permission يمشي لل back، role يمشي لل back، و user يمشي لل back. Donc فيهم شويه خدمه تو. به، نمشيو تو اول حاجه namespace، donc شو اللي BO. OK، كيف كيف هذه namespace BO. OK. كيف كيف هذه bureau. به نكملو تو. عندنا les contrôleurs، تو عندنا l'accès لل user. ال user ما عادش مطيش لبرا ولا فين؟ في ال BO point. فما sous-dossier BO في وسطو. صحيت، هذاك اش باش نعملو تو. Donc باش نكوبي هذاك كل هكا ونحطو directement في ال، شوف باش نعمل هكا هكا contrôle F، اي حاجه كيفها نمشي نبدلها directement، هذا ما نقعد نلوج عليها. Voilà، tac، هاي موجوده، enregistrer. Ça va، هذه concernant ال service ال user. نمشي لل rôle تو. هنا في بلاصه user باش تولي rôle. Voilà، donc لهنا باش نجي، tac، سجل، tac، سجل، tac، سجل، tac، سجل. C'est bon. شفتو؟ اللي بعدو permission، هادي باش تولي permission. Voilà، tac، نقعد نلوج نكسر راسي. Tac، هادي هكا. Voilà، توا نعملو l'actualiser باش نزيدو نثبتو. توا فما les routes غالطين زاد، les routes لازم نصلحوهم زاد. علاش؟ خاطر عندنا ويب. سكرو هذا. لهنا في بلاصة ال middleware نجم نعملو virgule نحطو namespace. ال namespace نتاعنا شنو؟ اللي هو BO. نعملو login تو، ندخلو بالسيد شفتو لهنا قال لك classe هذه مش موجودة. وين طلعت l'erreur هذه؟ في ال kernel. ال kernel وين يهز؟ شنو هي؟ home.controller، home.controller. OK، به. Donc ال namespace هذه ما تمشيش. علاش؟ خاطر فما في وسطه لهنا ال home هذه لازمها تولي تمشي في ال back office، خاطر ال home controller هذه dédiée l'affichage نتاع ال page d'accueil نتاع ال partie back، ال page الاولانيه نتاع ال partie back. هاي ما عندنا deux parties احنا ولا؟ شوفوا معايا، ما عندنا slash وعندنا slash home. باه، كي نمشيو للكود نلقاو لهنا app http controller، نلقاو home controller اللي هو شنو فيه؟ فيه اكسيون واحده اللي هي home، وشكون يدخل لها؟ كان l'authentifié هكا هو. Donc هذه زاده كيف كيف باش نهزوها وين؟ ال back office، move. Voilà، et on actualise la page. Donc عندنا مشكله اخرى اللي هي شنو؟ اللي هزينا ال contrôleur وما بدلنالوش ال namespace. Donc لهنا نحلو ال contrôleur نبدلو ال namespace نتاعو. Donc هذه ال namespace. Voilà، donc ناقصه لهنا حتى ال view زاد لازم نهزوها وين؟ لل BO زاد، خاطر هذيك تابع ال back office. Donc نمشيو لل ressources، view، home، هذه نهزوها لل back office. Voilà، et on actualise la page. اش قال لي لهنا؟ قال لي app http controller BO controller not found. وين موجوده هذه؟ وين موجوده هذه؟ OK، هنا اش قال لك؟ قال لك ال contrôleur هذه ما لقاهاش، ال contrôleur هذه ما جابهاش. شفتو في ال use لازم يجيبها. علاش ما جابهاش؟ خاطر كيف كانت ال home controller هذه، ال home controller وين كانت هي؟ ما كانت لهنا تحت ال contrôleur هكا ولا كانت بجنبها. Donc ما عندوش، معناها كيف يلوج على ال contrôleur يلقاها بجنب ال fichier. Par contre تو كي بدلنا l'emplacement لازم نحطو use. وين هذه حطيناها؟ حطيناها لهنا normalement. لا لا، حتى لهنا لازم نبدلوها زاد. باه مش مشكل، باش نهزو تا واحد، نمشيو لل contrôleur نهزو ال namespace نتاعها. اش معناه؟ نجي لهنا نعمل use، نحط ال namespace في بلاصه point virgule لهنا هكا، باش نحط شنو؟ Contrôleur point virgule. هذه لازم نحطها لل permission زاده، نحطها لل rôle زاده، ونحطها لل user كيف كيف. Actualiser. Voilà ال page تخدم لاباس عليها. شفتوها؟ Donc لهنا كيف نكليك على هذه ترجعني لل home page. هذه الناس الكل نجم يكسيديوها، هذه كاين للجماعه اللي authentifiés. Donc تو كي نمشيو لل user تو شفتوه يخدم، انا liste تخدم، كل شيء يخدم خاطر بدلنا كل شيء، نعملو edit كيف كيف. OK، donc لهنا هذايا هو قسمنا تو بال partie، كل partie dédiée للجماعه هذوك. نجم نزيدو حاجه اخرى اللي هي شنيا؟ نجم نسيباريو هذا الكل خاطر من بعد زاد لازم يكون URL friendly. اش معناها؟ معناها لازم يكون كيف كيف. اش معناها؟ تو ال partie front نجمو نخليوها كيما هي slash كذا كذا اي حاجه، ولازمنا ال partie back في بلاصه /users تولي /admin/users مثلا، تابعه ال partie admin. OK، ولا /bo، لازمك تختار slash كذا اللي هي تابعه كان هذيك ال partie back office، partie administrateur، tout ce qui اي واحد administrateur باش يجي ال partie من partie هذيك. Donc لازمنا نزيدوها مثلا لهنا في بلاصه ما تكون كيما هكا مثلا نص شفتها /users، خاطر /users نجم نستعملوها في ال front. Donc pour séparer les deux تولي هذيا في بلاصه /users تولي /admin/users. فهمت كيفاش؟ هذيك ال partie back، وكان استحقيتها /users نخليها ال partie front. OK، باش ما يصيرش confusion من بعد يقول لك راهو utilisé هذاك ما تنجمش تستعملو. Donc pour séparer les parties، هنا partie back وحدها نزيدوها préfixe يتسمى. Donc لهنا باش نمشيو كيما عملنا namespace préfixe نزيدوها admin. Donc لهنا not found ولات، شفتوها not found، /users not found ولات. Par contre كي نجي لهنا نعمل /admin entrée تمشي. تو كي نرجع لهنا لازم les routes زادا كيف كيف. شفتوا /home ما عادتش /home، /home ولات slash، معناها لهنا لازم نلوجوا على /home توا est-ce que محطوطه كيما هي ولا home. شفتوها محطوطه /home ماهيش محطوطه /admin/home. Donc لازمنا هذه نبدلوها زادا. Admin وين موجوده؟ مره اخرى هذه ما فيهاش، هاني شفتها هذه، c'est bon. هذه كيف كيف /admin/home، باش نكوبيها باش ما نقعدش كل مره نكتبها. هذه كيف كيف خاطر هذيك redirection بعد l'authentification. نجم نبدل les URL كيما تحب انت، راه partie les URL تبدلها كيما خاطر احنا شنو ساعات ال client يطلب هكا، فهمتوا؟ ساعات ال client يطلب الحكايه هذه. السلام. وعليكم السلام. هذه c'est bon هكا، voilà هذه اللي قاعدة لنا اللي هي /home، هذه لازم نبدلوها نوليو هكا. لا عندنا لهنا حاجة زايدة وعندنا لهنا partie زايدة، نسجلو et on actualise la page. نرجعو لتالي قبل كل شيء، on actualise la page، نمشيو لل partie /home. Donc /home ولات ما عادش تخدم لهنا، موجودة واحدة أخرى هي voilà شفتوها محطوطة /home directement، alors que هي في بلاصة ما يحط لها /home normalement يعمل لها l'appel بال route مش بال URL، خاطر ما عادش تو مادام عرفنا اللي فما حاجة اسمها route واسم ال route directement من غير ما نقعدوا نحطوا URL وكذا، فهمت؟ خاطر نجموا اليوم نخليوها URL كيما هكا غدوة تبدل، donc ال URL مش اللي غلط. Par contre كي باش نستعمل ال route شو اللي تبدل dynamiquement. OK، ديما éviter les URL، ديما نخدمو كان بال les routes. كي نرجعو توا لل partie نتاعنا web.php، استنوني لحظة نعملو كيما هكا clear php artisan route deux points liste، ونطلع الفوق كيما هكا. باه شفتها كلها ولات /admin/admin/admin، voilà اسمها home، شفتوها ولا ما تبدلتش؟ خاطر احنا توا شفتوا الفازة هذه كيما زدنا préfixe لهنا نجمو نزيدو زاده. Préfixe لل root معناها préfixe لل name، معناها اي اسم يتحط لهنا automatiquement قبله يتزاد له point معناها admin.home مثلا تولي par défaut. هذيك admin point مش تولي les root اللي في وسط ال groupe هذا. شفتوا ال groupe هذا كل اي root مثلا نزيدها لهنا admin point، automatiquement في ال name نتاع les names الكل هذوما باش تلقى قبل الاسم اللي حطيته مثلا لهنا home، تلقى admin point، admin.home. مش تولي عادش تولي home directement. فهمتوا؟ OK، هذه نسيتها فصل. لحظة بركة. Laravel root prefix name server name. نسيت، شوفوها directement غادي. Connexion ياسر تعبة. Get index. Group. باه، لهنا كيفاش نزيدو ال middleware؟ لهنا نجمو نخدمو على des sous-domaines. شفتوها لهنا نجمو نخدمو على des sous-domaines، معناها ماهيش نشوفوا les offres اللي نجمو ناخذوهم. باهي، préfixe لهنا انا شفتوا préfixe اللي زدناه اللي هو في ال URL يتزاد كيما هكا. انا عطاك شنو يعطيك بالضبط، موجود كل شيء في ال documentation راه. باه، لهنا name شفتوها؟ هاي الفاز اللي قلت لكم عليها، name admin point، معناها ساحه اللي حطيتها في مخي هذيك اللي مازلت تفكرها. باه، name égal admin point، انا شو يعمل concaténation admin.home. Donc توا وزر توا باش نعملو مرة أخرى. استنى، clear list root، نطلع تو لل home، نلوجو على ال URL home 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 home. لا ما تزدتش يا اخي، استنى. شفتوها؟ هاي group وزادها name admin user. علاش ما تعديتش تو هي؟ شبيه قعدت user.index user user user؟ Normalement فما حاجة غلطة، فما حاجة غلطة. به نجيو لهنا function هذيك middleware namespace prefix name. علاش ça marche pas؟ لازم نديرو name ك fonction لل groupe تخرج. لا لا، كيف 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 كيف. شوف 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 مثلا هذه خلاص، شفت مثلا middleware فما plusieurs méthodes، يا اما تعملها مثلا كيما هكا، يا اما تعملها قبل ال root، يا اما تعملها في وسط ال groupe. اهو استنى تنقول لك، استنى نكملوا نهبطوا لل groupe، تو يعطيك موديل كامل نتاع des groupes فيه الاسامي هذوما. شفتها؟ تنجم تعمل root middleware وتسميه، وبعد تعمل appel لل groupe، وتنجم تعمل في وسط ال groupe تسميه الشيء هذا. استنى normalement موجود لهنا، لحظة بركة. Group group name group domain group prefix مثلا، هذا ال name bizarre bizarre على الاخر، normalement موجودة لهنا peut-être. Version 8 هذه. اوه لا، شو version 8 يعني لهنا version 5.8. شنو ياسر زينة connexion. يعني namespace زادا شفتوها اللي زدناها namespace كيف يبدا on a changé هاو namespace هذا كيف نبداو شونجينا ال namespace نتاعنا. انا ما فهمتش l'exemple وين، l'exemple préfixe name، لا نفس الحكايه. لا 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 مانيش نحكي على. في بالي حطيتهم الزوز، راهم محطوطين الزوز، اما هنا المشكله مش غادي، استنى. Préfixe /admin name.id. Root group with name. باش نعطيكم الحكاية هذيك ال documentation officielle، define name بين request. به، هذه c'est bon. ياسر زينة connexion ياسر. هايك شفتوها، groupe un as مش name، normalement as، مالا as، voilà، as مش name. معناها هنا في بلاصة ال name تولي as. Donc نوليو نلانسيو مرة أخرى. به، clear، lance، voilà. شفتوا les routes كيفاش ولاو؟ admin.user.destroy، admin.user.update، الكل ها ال rôle، ال permission. وشوفوا ال home تو، admin.home. هذا الكل باش بال préfixe. لازمنا نحطوا حاجه اللي هي نعرفوا اللي ال route هذيك وين موجوده، خاطر باش نسمي des routes ساعات ينجم التسميه تكون كيف كيف. Donc هذاك علاش نزيدوا احنا ال admin point باش نعرف اللي route هذيك تابعه بانا partie. OK، باش نلوجوا نفس الحكايه توا، باش نرجعوا نلوجوا على les routes نتاعنا، نعاودوا لانسيو ونعاودوا نعملوا l'appel باش بال route. Donc لهنا هذه لا، هذه لا، هذه redirect to. فما fonction déjà نجمو نبدلوها، redirect to في بلاصه ال URL كيما هكا تولي fonction. باش نوريها لكم، redirect to function. Parenthèse flèche route. كيفاش؟ Redirect parenthèse flèche route. لا لا، fonction كاملة راهي هايك، protected function، fonction اسمها redirect to. في بلاصة ما يكون constante كيما هكا protected، شفتوا؟ Variable protected يولي شو؟ يولي fonction. OK، شو يولي l'appel للسيد هذاك؟ يولي fonction. Donc لهنا redirect to مش تولي fonction، مش تقعد protected، مش تقعد protected. Donc لهنا هذه مش نحطوها en commentaire، باش نجيو لهنا redirect to باش تولي هنا protected زادا كيف كيف function، باش تولي fonction. OK، ولهنا return شنو؟ Return redirect to، return redirect root. شكون ال root؟ admin.home. شفتوها؟ تو باش نكوبيها هذه الكل، تو نتستيوها déjà، نتستيوها قبل كل شيء. نعملو كيما هكا، نجيو لهنا عندي home. به، عندي مشكلة لهنا déjà لازم نبدلها قبل باش نمشي نبدل الاخرين. به، هذه باش تبدل نفس الحكاية، c'est bon، هذه c'est bon. Donc نسكرو هذايا، عندنا لهنا نفس الحكاية. Donc هذه باش نحطها en commentaire ونجي تحت نحط هذه لهنا، هذه c'est bon، هذا la même chose، هذه نسكرها، هذا كيف كيف. سكروها، هذه c'est bon، view home، هذا contrôleur، هذه كيف كيف في بلاصة redirect، في بلاصة redirect directement ولا slash وندرا شنو. Donc نعملو لهنا route، route شنو؟ admin.home. ومازال اخر، هذه سي، هذوما كلهم ce sont des voilà. لهنا زاد كيف كيف في بلاصة ما يعمل URL. Donc لهنا باش نحطوها admin.home، باش نكوبيها هذه نحطها directement في اي route كيما هكا. هذه c'est bon، نسكرها، هذه ال get، هذه c'est bon، هذه c'est bon، c'est bon، c'est bon، c'est bon، c'est bon، c'est bon. هذوما كل cache. هذا كله cache. ما عادش حتى شيء actualiser ما عادش. به اش قال لي لهنا سيديكا؟ قال لي فما route قاعد تنادي لها، شنو اسمها؟ Users index. User index اللي هي شنو؟ اللي هي normalement admin.user.index. Donc لهنا علاش مش نلوجو توا؟ شنو نوليو؟ شنو نوليو نلوجو؟ User point، OK، شنو نوليو نلوجو على user point. Donc هذه ما عادش حاجتنا بيها. هنا view، لهنا route. شفتوه في بلاصه ال route تو لهنا اي في حاجه مش تولي admin point، OK. علاش؟ خاطر زدناها كل préfixe هذاك في ال name نتاعها، فما préfixe حاجه standard باش تقعد هكا ديما partie back كلها تبدا بال admin point، OK. Donc لهنا نسجلو هذه، c'est bon، هذه c'est bon، هذه ال route ça y est، هذا route واحد اخر، OK. وفما route واحد اخر اللوطه. Voilà، هذه ال page امورها واضحه. نسجلو هنا route كيف كيف admin، هذا ça y est، هذا مازال. Les routes الكل باش يتبدلوا، les routes الكل اللي محطوطين الكل اللي بدلناهم لازمهم كل يتبدلوا، sinon اي بلاصه باش يقول لك حطينا لهم préfixe معناها من الاول اللي هو باش ما يدخلش بعضهم في خاطر نجم نستعمل نفس الاسم في ال partie front، donc شو les confusions. Donc لازمني نعطي préfixe باش نعرف زيد déjà باش نعرف ليك انت باش تعرف ال route هذه تبع انا partie باش directement تمشي لها ال partie اللي مش تصلحها، تمشي تصلحها directement من غير ما تقعد تكسر راسك. هذوما كل ce sont des fichiers cache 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 cache. Normalement c'est bon، normalement هذا كله cache، c'est bon، c'est bon. باهي لهنا شوف باش نعمل route حلا كيما هكا توا role. Voilà، اي حاجه فيها role توا باش تطلع لي باش نزيدها ل admin. OK، tac، déjà تنحى وحدها كي نبدل. Tac، هذه كيف كيف، tac كيف كيف. تحت ال admin les routes اللي عملناهم تحت ال ressources الكل. Les caches. Voilà، تو في بلاصة ال role باش تولي permission، نفس الحكاية. شفت ال recherche كيفاش؟ من اقوى les recherches اللي شفتهم، حاجة مزيانة برشا تنجم تخدم بيها facilement. المفيد لازم تعرف كيفاش تستعملها كيما قلت لكم، الفايدة مش عندك l'information، الفايدة لازم تعرف كيفاش تستعمل l'information اللي عندك. Normalement tout est bon. Voilà، donc عندنا لهنا ال route، ال route تخدم، هذه تخدم، امورها الكل مريكلة. OK، توا on a séparé كل شيء، يعني كل partie وحدها، كل partie séparée ما عندها حتى مشكلة. به شنو قاعد داخل توا باش نحكيو على به هذا c'est bon، هذا c'est bon، هذا aussi. توا تنجمو تبداو بيه déjà اي projet تنجمو تخدمو بيه، تعملوا modification، تعملوا كل واحد اذا كان يحب يكمل ينجم يخدم projet وحده. تو هذا ال base، l'application كلها contrôlée، تو اي حكايه ما عادش تتعدى، معناها ما عندهاش، sauf que انت ما حطيتش permission، انت ما عملتش configuration nécessaire، sinon t'as pas ما استناني. هذا c'est bon، auth هذه c'est bon، به هذا c'est bon هكا. به هذه partie route. به باش نبداو توا هذه نسكروها ون actualise la page. به شنو ناقص اخر توا مازلنا ما استعملناش؟ به la partie، شكون عنده des questions قبل ما نتعداو؟ شكون؟ شكون عنده des questions؟ Hello. Notifiable, c'est bon. Donc normalement باش نبداو عندنا ال request لهنا، ال request نتاعي هذيك c'est bon، عندنا هذي c'est bon. باهي، فما partie هذي هكا أمورها واضحة normalement، ال partie layout ça y est. باهي، فما حاجة باش نتستيها توا. هذه هكا لازم نحط les paramètres. به، مش مشكل. به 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 به. شنو حاطين احنا هنا؟ به، ال partie اللي مازالت اللي هي ال partie assets، اللي هما les fichiers de ressources. هذه ما ننصحش انه تعمل فيها séparation. علاش؟ خاطر لهنا استعمل نفس les ressources، que ce soit في ال front ولا في ال back، نفس les ressources هما بيدهم. علاش؟ خاطر باش تولي dupliquer les données، موجودين مرتين ساعات، وبرا عاد لوج est-ce que موجوده في ال back ولا موجوده في ال front، فهمت؟ Donc من المستحسن ديما نستعملوا ال assets و les ressources الكل، que ce soit partie back ولا front، نستعمل نفس les ressources. واضح؟ هذه مثلا نجيو لهنا نجمو نشوفو فما des parties، فما des parties، نجم نعمل intégration. مثلا توا فما لهنا des sites كيما Bootstrap، start Bootstrap، basé على ال Bootstrap. Déjà عندنا احنا les fichiers Bootstrap نتاعنا. كي نمشيو ل assets عندنا ال Bootstrap 4 déjà .6، امور واضحه، jQuery، الدنيا كل موجوده. Juste لهنا لازمنا connexion ياسر تعبه. ياسر تعبه. به، عندنا des templates، عندنا des thèmes، فما partie free. Voilà، مثلا ناو هذا free، OK، نحيو ال pro مثلا هكا ويقعد لنا ال free. واضح؟ به، عندنا ال free. نجيو مثلا عندنا هذية هكا live preview، عندنا لهنا live preview. احنا قلنا عندنا deux parties، عندنا هذية ال front وعندنا كي نمشي لل home نلقى ال partie back. OK، donc لهنا فما deux templates حاضرين. هذه باش ناخذوها comme partie front، هذا في ال front، وعندنا ال partie back، tout ce qui est statistique ودنيا وكل شيء، وعندنا navbar هكا على جنب فيها les CRUD الكل، ال liste نتاع les CRUD الكل. Donc هذاك الكل gratuitement، donc تنجم تيليشارجيوها، هذيا free download، وتبداو تعملوا l'intégration سهله، ما فيها حتى شيء. نجيو لهنا تو مثلا هذه تو شفتوها، هذه responsive راهي، شفتوا في ال partie mobile كيفاش تولي، واضح؟ تابلات شوفوا كيفاش تولي، حاجه مزيانه برشا تنجم تستعملوها facilement. به، لهنا نجمو نعملو كيما هكا، كيما تنجمو تاخذوا ال fichier كيما هي، نجمو نهزو ال page هذه الكل هكا ونحطوها directement، كيما نجمو نستعملو les fichiers sources نتاعنا. مثلا انتوما بطبيعتكم باش تعملوا باش تجيبوا les que ce soit باش تشريو ولا باش تاخذوا حاجه gratuite. مثلا partie front تو نعملوا free download، نبداو نعملوا partie front وتنجموا انتوما تعملوا ال partie back من بعد. شنو عندنا deux dossiers، واحد ال admin والاخر؟ ال dossier نتاع شنو هذا فينا؟ ال template. فين ال template؟ Bien sûr، bien sûr. علاش عملنا احنا layout؟ احنا علاش عملنا dossier اسمه layout؟ على خاطر الحكايه هذه، pour séparer انه هذه layout app اللي هي ال partie. Front ونعملوا dupliquer تو هذه copier ونجيو لل layout نعملوا paste ونجيو لهنا نعملوا rename نسميوها admin. تك عندي template لل admin و template لل partie front. Donc لهنا نستناو سي السيد هاو تشارجا ça y est تحب له تو هذاك. OK تحاولوا تو انتوما تنجموا تدخلوا start bootstrap وتلقاو في ال liste اول page معناتها تدخلوا لها تلقاو ال liste. تحاولوا تعملوا ال intégration تاع ال partie back سهله juste ال page الاولى حشيش بكل شيء حاجتي ب page برك. حاولوا اعملوا l'intégration حاولوا خاطر l'intégration déjà تعرفوا تعملوا intégration normalement. OK donc هذه partie front عندنا des articles ce sont des articles تنجم تدخل ال article هذاك تعدل ال page voilà هذه page d'un article تاك هذا ال article تاك امور واضحه ترجع ال page home voilà هذه page home وعندك ال liste نتاع les articles تتعدل ال liste هكا simple post وعندك page de contact يعني formulaire de contact امورك واضحه نجمو نعملو من بعد CRUD نتاع les contacts. به هاي تشارجات هذه c'est bon نتعداو توا ال partie هذيا مرة تا بلانتا. به توا شوف باش نعملو start باش نجي لهنا ونعمل copier نمشي لل dossier اللي نخدم فيه عندي Laravel formation donc نجي لهنا بجنبها نحط coller لهنا باش نجي نعمل extraire ici. Donc عندي ال dossier نتاعي donc عندي les pages ذوما قداش من page عندي 4 pages. احنا توا اول حاجه قبل ما نبداو نخدمو ناخذو les fichiers nécessaires اللي هما CSS وال JS و les images. هاهما les images هذوما وعنده favicon déjà c'est bien. به توا شوف باش نعملو توا عندي fichier CSS باش نحل توا ال dossier نتاعي nouvel onglet باش نمشي لل dossier Laravel باش نمشي لل public وعندي assets هكا ولا في ال assets شنو عندي كوبيت CSS ولا نحط fichier CSS واضح نتعدى هذا CSS ça y est JS عندي script.js نمشي لل partie JS نحط script.js هذيا نتعدى نخرج لبرا عندي assets عندي favicon. Favicon وين نحطوها ال favicon موجوده لبرا بكل هاي هذه نخليها juste نرومبلاسيها شفتوها ترومبلاسي خاطر هي simple fichier ما فيها حتى شيء. وعندي dossier images باش نكوبي هذا الكل ونمشي لل public عندي لهنا في ال assets dossier اسمه img نحط فيه les assets les fichiers نتاعي الكل. Donc لهنا tout est bon باش نرجع توا للكود نتاعي باش نعمل l'intégration. L'intégration كيفاش باش نسكر هذوما الكل توا لازمني نخدم على ال page هذه. ال page هذه شنيا كي نمشي لل view باش نلقى اسمها welcome.php. Donc باش نخدم على ال page welcome normalement باش نخدم على ال page welcome. به لهنا ال partie back احنا توا باش نخدمو كيما قلنا بال template بال système تاع ال layout. ال partie front ما عملناش système de layout استعملنا في partie back حاجه اسمها app. Donc احنا باش نبدلو ال partie back بال admin وال app باش نخدمو بيها في ال partie front. Donc لهنا توا باش نمشي نحل باش نعمل open file باش نمشي l'image لل dossier اللي عملت له extraction هذايا باش نحل index خاطر نعمل intégration تاع ال page الاولانيه. Donc باش نجي لهنا نهز كل شيء وين نحطو في l'app في l'app نتاعي في ال layout نفسخ كل شيء ونحطه واضح ونبدا نركح في الكود نتاعي. Donc هذه نجم نحطها fr كيما نجم نمشي عندي في ال layout admin عندي les codes nécessaires اهو copier coller. Donc لهنا هذه نحطها down نسكرها من هنا ونبدا نخدم على ال partie الفوقانيه. به donc UTF-8 موجوده viewport هذيك هذه لازم نهزها هكا scale voilà نجي لهنا هذه admin عاد normalement تتعمل نفس الحكايه voilà خاطر احنا déjà ما بدلناش الفازه هذه نجم نحيهم pour le moment باش نخليو titre. للكل pour le moment، بعد نجمو نبدلوه. OK، به عندنا l'icône لهنا، شفتوها؟ Assets icon.ico. لهنا ماناش باش نخدمو بنفس الحكايه. شنو باش نعملو؟ باش نجيو نبدلو l'URL لل fichier نتاعنا. Donc ال fichier نتاعنا موجوده. Assets. Asset، ماهيش assets، asset محطوطه لبرا، محطوطه لبرا. هذه ال favicon محطوطه لبرا، الباقي محطوط في وسط الواحد. فهمتني شنو نقصد؟ ال favicon محطوطه في ال racine باش ي pointer عليها directement. هاي كان تمشي لهنا توا تلقاها في ال racine موجوده، public favicon، شفتوها؟ راني فيها étoile راني. به، نسكروا هذا الكل، نكملوا خدمتنا. Donc اش عندي لهنا؟ عندي ال all. هذه منين يجي فيها؟ هذه نتاع ال Font Awesome. Donc نجمو نخدموا بال Font Awesome اللي جبناه احنا. احنا خدمنا بال Font Awesome ولا؟ نشوفوا ال Font Awesome est-ce que عندنا ولا لا، ومن بعد نتعداو. اذا كان ما عندناش لازم نستعملوه، نجيبوه ونستعملوه في ال CSS. لهنا Font Awesome ما عندناش، CSS لهنا ما عندناش، donc نخليوه CDN pour le moment. تنجموا تبدلوه انتم. OK، احنا مش نخليوه CDN، الحاجه اللي ما عندناش مش نضيعوا فيها وقت توا. OK، ال font نخليوها. اش عندي توا؟ عندي ال partie style.css، donc لازمني نبدل لها ال Asset. صحيح، asset assets css.style، هذه موجودة غادي. OK، donc هذه هي ال fichier الاولاني، واضح؟ هذه ال partie الاولى. به، هذه هي ال partie الاولانية. باهي، هذا ال navigation، هذه هي ال partie هكا. به، juste تو باش نلوجو على ال img. Voilà، شفتوها لهنا؟ هذه لازم نحط لها l'URL باش ينجم ي accéder لها السيد. كيفاش؟ كي العادة asset، ويعرف اللي هي موجودة في assets image واسم l'image. مسجل. ما عنديش حتى image اخرى، ما عنديش. نتعدى على روحي خاطر عندنا background لكل page. نتعدى، نسكر هذه، نهبط اللوطة، عندي JS لازمني نركح له l'URL. Voilà، عندي لهنا ال Bootstrap. ال Bootstrap لهنا يخدم بال version 5. ال thème اللي جبته يخدم بال version 5. تنجم انت في بلاصه اللي حطيناه احنا ال 4 تجيب ال version 5 وتحطها وتعمل لها l'appel باش كيما باش نعملوا لل fichier هذه. تاك تاك، asset assets slash، نجم تنحي لها CDN وتحطها en local كما قلنا وتستعملها automatiquement. تو كيف ن actualiser la page باش تخدم لي هذه، à condition انه شنو؟ نسكروا هذه. تو باش ناخذوا ال corps نتاع نتاع ال page هذه الكل نحطوه في لهنا. باش نحطو alt yield content. Voilà، وعندنا نسجلو هكا ومن بعد نمشيو لهنا ال welcome. عندي page اسمها welcome لهنا. لهنا باش نحي كل شيء، واضح؟ باش نجي لهنا نعمل section content باش ن coller قبل اللي هزيته قبل كل شيء باش ما يضيعش. نحطو end section، نحطو ال contenu نتاعنا الكل، نستيوه كالعادة. لازم نستيو الكود نتاعنا قبل كل شيء، نطلعو كيما هكا، نسجلو. وتوا نمشيو، عندنا un exemple déjà. Donc عندنا في ال partie back اي CRUD تلقاه موجود. اش عندنا لهنا؟ شفتوها؟ اي حاجه فيها extend app، اول حاجه باش نبدلوها بال admin خاطر on a changé ça. لا عاد نرجعو كيما هكا ونجي لهنا ن copier هذا ونبدلو باش admin، login، register، ندرا شنو، كذا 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 كذا. نحط له replace all، replace. Voilà، امور واضحه. تو باش نهز ال extend هذيا باش نحطها فين؟ في ال welcome. نطلع لل welcome لهنا، نحط ال welcome نتاعي على app. علاش؟ تو كي نرجع هنا نمشي لل home، شفتها مشات. علاش مشات؟ خاطر بدلت لها الاسم نتاعها، هزيت ال contenu ورديته admin وخدمنا في ال app. تو كي نمشي لل partie front شنو باش نلقى؟ باش نلقى template نتاعي normalement. شوفوا معايا خاطر ça prend du temps، خاطر تخدم باش بال CDN. Donc نستناو حتى تشارجا connexion، تبارك الله. ياسر قوية، صح. يشرجها ال CDN، يحطها في ال cache وبعد. اي نعم، voilà. Donc لهنا راني ولات عندنا template حاضرة، شفتوها؟ عندنا كل شيء. شفتوا l'intégration سهلة، ما فيها حتى شيء، سهلة ما فيها حتى شيء، واضح؟ بعد عندك des parties اللي يقعدوا يتعاودوا، تعمل لهم dossier à part partiel، تحط فيهم مثلا ال footer ما يتعاودش، معنى ال footer يتعاود تحطه في partie وحده ال footer، وتعمل له appel في كل fichier. صحيت كيما ال navbar، صحيت كيما ال navbar مثلا، حاجات اللي تتعاود نعملها appel مره واحده. شفناه l'exemple في ال séance اللي قبل اللي فاتت. به، هذه concernant partie front. Partie back زاد نفس الحكايه، نجمو نبدلوها. توا اول حاجه لازمنا نزيدو les URL. عندي توا l'URL، قبل كل شيء لازمني login و register نزيدهم لهنا، ولازمني نزيد ال home اذا كان connecté باش نمشي ل partie back. Donc لهنا باش نعمل موجودين هما، علاش نكونفيغوري فيهم؟ موجودين هما déjà. معناها ما ندريش باش تعمل. لا لا، اش قلت كيفاش باش نعمل. شوف شوف معايا. به، احنا توا في ال partie back شنو عملنا؟ مشينا لل admin، جينا لل admin، شو عملنا؟ شنو حطينا؟ حطينا بالنسبه لل guest راه يطلع له login، register. بالنسبه للسيد اذا كانوا connecté يطلع له ال user وال rôle وال permission وكل شيء، هكا ولا؟ احنا باش ناخذ ال principe، باش ناخذ ال principe الكل هذا واحنا باش نبدلوه باللي حاجتنا به. نرجع لل welcome. ال welcome شنو فيه؟ Home، about، sample post و contact. باهي، احنا باش نخدموا على ال partie هذه ونكولي. OK، راني كوليت ال partie اللي حاجتي بيها. باه، نرجعو هكا. En tant que guest شنو لازم يطلع لك؟ Login و password. Donc باش ناخذ نفس ال thème اللي يخدم بيه. Donc لهنا nav item، هاوني nav item، عندي nav link، لازمني نهز ال classe نتاعها. ال classe نتاعها لازمني نهزها. OK، اي واحدة، اي nav link لهنا لازم نبدلها. استناني هكا كهو، ما فما واحدة أخرى ولا؟ الأخرى خاطر. باه، نفسخو لها ال nav link هذي ونعملو coller. توا باش نهزو هذايا ونزيدوه لل nav link اناهي؟ هذي. Voilà، et sauvegarder. باه، هذا concernant style، باش ما نبدلوش ال style نتاع ال page. OK، donc لهنا فيما يخص ال page اللي احنا فيها تو، ال home page، شنو اسمها؟ اللي هي root view welcome، هكا ولا؟ Donc لازمنا نهزوها ال slash. Donc لهنا لازمنا نهزو slash، حط slash. هكا وهكا وهكا، لهنا slash، وين نهزو؟ URL هذيك بال URL، خاطر slash ما تبدلش، تقعد ديما slash. واضح؟ نجم تسميها، اما هي نجم تقعد ديما slash، خاطر هكي هي ال page d'accueil نتاع. صحيح، ديما مش تقعد slash. باه، هذه concernant ال home. ال home هنا بدلناها. باه، الاخرين شنو عندنا؟ الاخرين عندنا هذوما. Donc ال guest هذه تو باش تطلع الفوق، باش نطلعوا تو ال partie هذه كل نطلعوها الفوق هكا، نطلعوها لهنا. Donc باش نخليو about و sample post و contact، خليهم هذوك. تو باش نزيدوهم شنو؟ ال login وال register. وقتاش يطلعوا؟ وقت تبدا ماكش connecté. وقت تبدا connecté شنو باش يطلع لك؟ باش يطلع لك lien واحد اللي هو يمشي يهزك، باش يهزك لشنو؟ لل page اللي هي شنو؟ لا، باش يهزك لل home page نتاع ال back office. هات نقول لكم كيفاش. استناو، فهموني، تو نقول لكم. باه، احنا كيف كنا تو قبل في الواحد، شنو كان عندنا؟ كان اسم Laravel لهنا و les liens موجودين اللوطه، Laravel موجودة اللوطه لهنا، وفما login و register. كيف نبدا connecté باش تولي home. فما navigation اسمها home لهنا، هذيك وين تهز؟ تهزنا directement partie back. Donc لهنا تو لازم نزيدو lien وين يهز لل partie back. هذا وقت اللي تبدا connecté، en plus شنو؟ Administrateur، خاطر مش n'importe qui نجم يدخل غادي. OK، donc لهنا باش نعملو copier coller نفس ال lien هذايا نحطوه لهنا. نرجع هكا. توا هذا ايش باش يولي؟ هذا، استنى، admin، admin. Donc باش نحط admin لهنا، ال route نتاعها شنو هي؟ admin.home، تفكروها ولا؟ Admin home، نحطوها home مثلا لهنا، هاني admin home، ولا لازم نخليوها admin؟ يزي بري خليها. باه، شنو عندنا لهنا؟ لازم نزيدو condition باش ما تطلعش للناس الكل وهكا ولا؟ كيما عملنا ال alt كان هذيك كيف كيف، زاد نجم نعملو permission dédiée لل lien هذيك ولا لل partie هذيك. End if، donc لهنا end كان عاد شنو حطيت؟ End if. كان end كان. لهنا اش باش نعمل؟ Admin home، هذه شنيا؟ Access. Permission، هذه شنيا؟ Permission. كيفاش باش نزيدوها سيدك؟ باش نزيدوها لهنا، باش database seeder، اش عندنا؟ لازم نزيدو fichier اسمها admin home seeder.php. باش نعملو فيها هذيا؟ باش نزيدوها كيما زدنا الباقي الكل كيف كيف. باش نكوبي هذا الكل، يعني نجم نعمل création كيما نجم نكوبي coller، راهو المفيد لازم نعرف اش قاعد نعمل. كنت نجم نعملها بال commande directement، نجم نعملوها directement باه، لهنا في بلاصة ما نعملو هذا الكل وجوج مزرقة هذا الكل، تاك تاك تاك، نجي لهنا create، خاطر هي واحدة بركة، فهمتو؟ Donc لهنا مش تولي هكا، وهذه مش تولي name flèche admin home. هذه هي ال permission. اذا كان administrateur اش باش يعمل؟ هذه باش تولي permission، OK، وباش ناخذ ال ID نتاعها، وهو عمل لها ال création ولا ما عادش نلوجوا على permission، لا، باش نوليو نافيكتيو هكا هو، خاطر هي واحده برك ماهوش برشا هو. Donc هذه مش تولي permission، هذه تجي لهنا attache automatiquement. واضح؟ تو باش نلانسيوها هذه. كيفاش نلانسيوها؟ عندنا déjà باش ما نقعدوش نكتبو، باش نجيو لهنا نفسخو هذه الكل. شنو اسمها هذه؟ اسمها هي normal رانا بدلناها، مش مشكل، مش مشكل، نجيو نبدلوها هكا باش تبدا مفهومة. Admin home permission، voilà، هذه هكا نسجلوها ونجي لهنا نكولي ونمشي لبرا نعاود نبدلها الاسم نتاعها et entrée. Donc entrée، فما مشكلة، شوفوها شنيا، اش قال لك لهنا؟ قال لك class admin home permission seeder does not exist. Donc هذه شنو نعملو لها؟ Composer dump -autoload. يا ربي، محلول هو هذا؟ انت ايش دخلك يا ودي؟ كذا repository صحيت، ايش دخلك؟ باهي. تبدا تخدم ب هذا اش دخلو زاد؟ ما عندناش احنا واحد. هايت، لا، خلي هاي مشكل. باهي، عندكم حاجات اخرين نتاع des projets كنت تحللهم عليها، فهمت؟ خاطر نخدم بال Git، قعدت به تاع جايب ال Git في وسط ال projet لهنا. باهي، dump autoload، نعاودو لانسيو مرة أخرى. Voilà، ça marche. باش تعاود تقراها من جديد. Dump autoload، تعاود تينيسياليزي وتقرا les fichiers الكل. باهي، لهنا on va actualiser. احنا سجلنا ولا؟ سجلنا وحطينا ال CAN home، admin home، donc automatiquement باش نكونيكتيو باش تعطينا نفس الحكايه. ياسر زينة، صح. شفتو؟ Connecté، طلع لي admin home. مادامني connecté طلع لي admin home. شفت كي نكليكي نحط عليه curseur اللوطوس admin/home. انت تو connecté as Connecté. Admin. اي، ها هو السيد administrateur. Donc لهنا تو كي نكليكي لهنا نرجع لل page Front. تاع ال front. لهنا باش نمشي شنو؟ ال partie back. توا لهنا باش نكونيكتي en tant que شكون؟ En tant que simple utilisateur، ما عندوش la main انه يمشي لل partie back. Donc لهنا شنو عندي؟ نعمل logout، login. شفتوا login و register تعديت لي. تنجم تعاودوا تنسيريوها هذه اذا كان فما partie نتاع connexion، تعملوا l'intégration تاعها. OK، لهنا header may contain more than a single header. تاع شنو هذه؟ ايش دخلني يعني في هذا؟ صلي على النبي. هذيك لحالك، ارجع هكا، login، هاي هاي 1 2 3 4 5 6 7 8 9، login. Header تاع شنو يا ودي؟ Laravel. اش دخلني في l'espace؟ عطيني في المشكلة وين جات؟ في login افاي. OK، فما مشكلة في ال redirection، redirect to. طيب، يقول لنا شنو المشكلة. Voilà، protected function redirect to، هذيك هي المشكلة. Protected function redirect to if copy، donc يتعدى. OK، donc لهنا نجم نزيدو حاجة أخرى. لهنا condition نجم نزيدوها باش يعرف هو est-ce que auteur عنده ولا ما عندوش. و déjà هو les routes نجمو نزيدو كيما قلنا، كيما زدنا des permissions نجمو نزيدو permission لأي حاجة مفيد بنفس ال système. OK، كيما زدنا les routes نتاع l'administrateur، ال lien اللي يهز لل page admin نجم نزيدوه، نستعملوها هذيك en tant que كان dédié كان لل rôle administrateur. هذاك هو كان l'admin. Déjà احنا مافيكتيوها كان l'admin، donc الباقي كل ما عندهمش الحق. نجم نستعملو نفس اللي استعملناه لهنا. باه، donc لهنا redirect to، redirect to، redirect to، redirect to. Normalement ça marche. مانيش فاهم علاش لهنا redirect. ما حاجتيش بهذه. باهي، خلينا نثبت في هذه قبل كل شيء، est-ce que هي اللي حطيناها ولا لا؟ لا لا لا، فسخ. باهي، نسكر هذه. باهي، هي نفسها، مفهمتش شنو المشكلة توا. Redirect route هذه هو لهنا شو عملها؟ ما فهمتش. Redirect ما فهمتش. استنى نزيدو نشوفو المشكلة. زيد نثبتو احنا توا اهي. هاي ال root. Root directement. Ah bon، ما في باليش. Tester بال root ترى. هاي ترديجي bizarre. خلينا نمشي ال liste هذه، نعاود نهز نفس ال mail، نعاود نكونكتي به هنا. Logout، login، نمشي لهذا، نجي لهنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. استنى نعاود login، register. لا، تعدى، c'est bon. Donc المشكلة كانت لهنا، ال redirect ما تعداش، donc لازم نبدلوها ال redirect. انا هذه تولي هكا في ال redirect to، ما فماش redirect، فهمتني؟ فما كان root directement. هاك شفتوها، ça fonctionne. OK، انت وال fonction هي normalement باش تعدي، باش تعمل return، ترجع لنفس ال view وتعمل نفس الحكايه. Bizarre. باهي، c'est pas un problème، مفيد، ça marche. تو نزيد نشوفوها هذه. C'est bon، vérification، ça y est، امورنا توا واضحه. شفتوها؟ توا عندنا كل شيء contrôlé. هو عنده l'accès en tant qu'auteur، عنده l'accès ل /admin/home. هذيك نجمو نعملو لها permission زاد. كيفاش نمشيو؟ لوين نمشيو؟ لل home partie. تو عندنا ال partie، استنى نسكر كل شيء. نمشيو ل app HTTP controller، عندنا partie BO وعندنا partie home. شفتوها؟ Partie home نجمو نزيدوها condition كيما عملنا les conditions لهنا. شفتوهم؟ Condition لهنا قبل ما يدخل يكسيدي فما permission اللي هي شنو؟ Admin-home. Enregistrer، actualiser، tac، forbidden. واضح هكا ولا؟ ما عادش عنده accès للشيء هذاك، sauf que اذا كان نعطيه. واضح؟ والا نجم نعمل له redirection vers شنو؟ Vers ال page home. Page home، نجي لهنا root هو /URL directement خير. Normalement ça marche هكا، normalement. لا لا، ça marche pas. تو نشوفوها كيفاش نجمو نعطيوها. OK، نجيو لهنا نشرشيو، كل شيء موجود راه، juste لازم تعرف علاش تلوج. Donc لهنا unless redirect to home page. شوفوا كيفاش عمل لهنا. اي، ما حاجتيش بيه يعني. هذه في ال exception، هذه في ال exception. OK، نجم نحطوها في ال exception. باهي، شوفوا ال exception شنو فيها. سكروا هذوما خاطر ما حاجتناش بيهم، خليه كان اللي حاجتنا بها اللي هي شنية؟ اللي هي ال contrôleur. به، عندنا لهنا dossier اسمه exception handler. OK، احنا اش قلنا لهنا؟ احنا قلنا نجمو نزيدو système لهنا باش يعمل redirection. احنا ما حاجتناش بيه ال système هذا، يعني حاجتي لهنا في ال cas هذيك هو حاجتي باش يعمل redirection. OK، هو اش قال لك لهنا؟ قال لك تنجم تزيد لهنا في ال render اي حاجه inaccessible ما تحط لهاش 403 ولا n'est pas autorisé، تحط لها directement redirection وين تحب انت. واضح؟ احنا حاجتنا فما des cas particuliers، هذوما تنجموا تستعملوها في application كي تبدا كبيره ولا حاجه، ولا كيما تنجموا تحبوا تستعملوها وقت اللي تحبوا انتوما، فهمت؟ وقت اللي تحبوا انتوما تنجموا تخدموا بها. Juste لهنا لازمني نعمل redirect to ال home page، ماهيش موجودة لهنا. Redirect to home page، اكيد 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 فما حاجة، اكيد فما. هيا redirect to slash، redirect slash، زعما شوفوها. في الحقيقة ديما ال partie back je l'utilise pas. Voilà، جاونا باهي. Voilà, شفتوها؟ تو انت en tant que شكون connecté انت تو؟ En tant qu'auteur. Donc هيك علاش ما طلعلكش ال lien vers ال page. تنجم تجي لهنا تكتب admin slash شنو؟ /home. Automatiquement يرجعك لل home page. تفيشي له ما معناها notification تتصرف انت عندك لما فهمت. تنجم خاطر من بعد تنجم تعمل interface dédiée لكل rôle فهمت. نجم تخلي نفس ال interface mais تنحي الاخرين كل واحد ال permission تاعو. نجمو نحيوها هذه راه نجيو لهنا نعملو هكا tac actualiser نعمل هنا home admin home و déjà sécurisée هذه. علاش؟ خاطر هذه ما تافيشي لي les URL كاين اللي عندي l'autorisation ليه كان عندي permission هذاك علاش الاخرين نحاهم شفتوهم الاخرين تنحاهم. هذيك double تنجم تخليها هذيك كيف تنجم تنحيها à vous de choisir. واضح؟ Donc هاني وريتكم كيفاش نعملوا rédaction وكيفاش نرجعوا. Donc هكا توا جاوكم به. OK كملوا غدوه ان شاء الله. واضح؟